دايما عشان يقدروا ينسمعوا بالمجتمع الإسرائيلي لازم يبلشوا من الخدمة العسكرية اللي عملوها. أنا مستغرب بس حتى هو بيطلع لهم الأطباء يرفضوا علاج أسرى؟ في ما قبل 7 من أكتوبر وما بعد 7 من أكتوبر. ببداية الحرب كان في منع سفر على المنظومة الصحية والعاملين فيها، وبالأساس الأطباء والطبيبات، لأنه محتاجين هن يكونوا موجودين، لأنه كثار منهم أصلا موجودين في غزة. أنت كضابط أول في السلاح الطب عندك طبعا فرص أكبر من أي حدا ثاني إنك تكون بمناصب اللي هي إدارية بالمشافي وبالعيادات. نسبة كبيرة هي أطباء هم من اللي بنوا الدولة، هم وأهليهم، يعني في له وزن وفي له ثقل كأنه المجتمع الإسرائيلي، ومش بس بالمجتمع الإسرائيلي، حتى بالإعلام الإسرائيلي. ففي احترام لإلك لأنك أنت طبيب، لأنه هو الطبيب وأنا المريض اللي محتاج وأنا اللي بدي أتلقى العلاج. في ضعف، في إشي ضعيف بتحسه أنت كمريض بهاي الحالة، وهو إسرائيلي وأنا عربية فلسطينية. بتأمل أبوي مش رح يشوف هاي الحلقة ومش رح يسمعها. سلامات للجميع. معكم غادة مجادلي، باحثة مستقلة في تقاطع الصحة والسياسة وحقوق الإنسان في فلسطين. أنهينا للتو تسجيل حلقة عن القطاع الصحي الإسرائيلي، الأطباء الإسرائيلية والفلسطينيين. بدي أشكر أحمد بيقاوي والطاقم على هاي الفرصة. كانت حلقة إلي أنا مهمة. يعني حكينا بأشياء اللي عادة منحكيش فيها في هاي المساحات الافتراضية. بتأمل تحضروها وبتأمل تعجبكم. بتتأملي أبوك يشوفها؟ لا، أنا يعني مع إنه أبوي متابع لكل شيء على السوشيال ميديا، بدي أو أحضره نفسيا أو أطلب منك أنت تقطع هذا ال الإشي المتعلق لا، بأبوي. حضريه. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفتي لليوم العزيزة غادة مجادلي. القطاع الصحي الإسرائيلي والطبيب الإسرائيلي كان واحد من النقاشات اللي بنناقشها وما زلنا نناقشها خلال الإبادة تحديدا أكثر من أي وقت سبق، نظرا لتورط وانخراط الأطباء تحديدا في الترويج والبروباغندا الإسرائيلية على مستوى العالم، مش بس على مستوى المحلي. البروباغندا اللي بتبرر الإبادة واللي بتبرر الضرب بالقطاع الصحي واللي بتبرر قصف المستشفيات وغيرها. وأنا بحضر فعليا لهذه الحلقة خطر لي سؤال، إنه أصلا صح إنه إحنا نفترض بإنه الطبيب الإسرائيلي هو ملاك، أو هنالك دور ما إنساني ينافي على مستوى العالم، ينافي ما يقوم به الطبيب الإسرائيلي، ولا فعليا كل فكرة القطاع الصحي الإسرائيلي لازم نتعاطى معه كقطاع ومؤسسة من عدة مؤسسات داخل كل دولة؟ توجهت لغادة مجادلي لأنه قامت مؤخرا في بحث ما كانت رح تعمله لو إنها طبيبة. هي اشتغلت في القطاع الصحي أو القطاع الحقوقي والصحة الإسرائيلي تحديدا، وقامت فعليا مؤخرا مع مدى الكرمل بإنتاج بحث حول الأطباء العرب أو الأطباء الفلسطينيين العرب الموجودين في القطاع الصحي الإسرائيلي اللي بتعرضوا له وغيره. وهذا كان مدخل للتحدث معها وطرق بابها والاتفاق معها على أنه نناقش الطبيب الإسرائيلي، نتعرف عليه، نتعرف على موقعه، نتعرف على شو بوديه أصلا لا دخول أو الانخراط بالقطاع الصحي الإسرائيلي والامتيازات اللي باخدها، وبنفس الوقت فعليا إيش الأدوار المتعددة اللي بيقوم فيها الطبيب الإسرائيلي على مستوى الميدان، على مستوى الإبادة، على مستوى السجون، على مستوى البروباغندا، وعلى مستوى فعليا المجتمع بحد ذاته. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع ومشاركتكم هذه الحلقة مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيها. شكرا لكم على مشاركتكم، مقترحاتكم للأفكار، للمواضيع، للأسئلة، ومقترحاتكم للضيوف. تقارب بفضل هذه المشاركات تحديدا بكون وبصير أقرب لكم دائما.
شكرا أيضا لكل من يساهم باستمرار تقارب ويستثمر فيه على مستوى مادي من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. غدا أول شغلة، كنت بفكر بالسجون، كنت بفكر مم. بالأطباء بالأسئلة السياسية، بس شفت إنه في إشي اسمه سلاح الطب بحد ذاته، مم. مهم. اللي هو يتجلى فيه الطبيب الإسرائيلي. وحسيت إنه مم. هذا أفضل مدخل للحوار تبعنا. شو هذا سلاح الطب؟ أوكي، سلاح الطب في الجيش الإسرائيلي هو الوحدة، يعني واحدة من وحدات الجيش اللي وظيفتها الأساسية إنها تقدم خدمات طبية وصحية للجنود اللي في الخدمة الإلزامية أو بالاحتياط أو اللي يعني بشكل كأنه مؤقت. هي زي يعني المسؤولة عن تشغيل النظام الصحي أو المنظومة الصحية المنفصلة اللي هي يعني تابعة للجيش ولخدمة الجيش، كأنه في منظومة صحية اللي هي منفصلة عن النظام الصحي للناس العاديين اللي هي فقط للجيش. فهاي هي باختصار. طيب على مستوى تفصيلي ميداني، لما بنزلوا على حرب، هدول هم مم. نفسهم اللي احنا بنشوفهم بالجبات اللي بكون في دورية وفيها الجب محطوط عليه نجمة داود الحمراء، هدول هم مم. سلاح الطب المفروض. مم. المفروض. طب هدول يعني أنا فعليا لأني ما هدول كنتش وما جنود؟ شفتش فبحكي لك المفروض، يعني هن لا، جنود هم طبعا. هم جنود بس هن عليهم نجمة جنود. داود الحمراء. اه، هن جنود وكمان يعني بيكونوا هاي خدمتهم العسكرية عمليا، هن بيكونوا هذا جزء من الخدمة العسكرية، بس هن بيكونوا بسلاح الجو، سلاح الطب. اوكي. وهم فعليا بدخلوا الجيش وبتحولوا لسلاح الطب لانهم يعني اطباء قوايا. إيه، لأن الأطباء قوايا بعرفش، بس هن لأنهم دارسين الطب أو غير الطب، مش بس الطب، في عندك يعني من كل كأنه الأدوار الطبية والصحية، ممرضين ممرضات مسعفين مسعفات أطباء طبيبات، منظومة صحية كأنه كاملة متكاملة، بس اللي هي يعني تابعة للجيش ومش للمنظومة كأنه المدنية، النظام الصحي المدني. وهن يعني من ناحية إنه هل كانوا متفوقين في التعليم عشان هيك هن موجودين بالجيش، هي إشي اللي أنا يعني ما بعرفه. بس هن بتفوقوا لما بنتقلوا للنظام الصحي المدني عمليا من ناحية التعيينات والمناصب اللي باخذوها. يعني كمثال الضابط الأول في سلاح الطب في الجيش الإسرائيلي، كثار منهم هم اللي بيكونوا باخذوا مناصب مدراء للمشافي. يعني نسبة مدراء المشافي اللي هم خريجي يعني سلاح الطب الإسرائيلي هم كثار، يعني نسبة جدا عالية. وبعتقد بنفس الطريقة معناها هم ممكن تكون فرصهم أكبر في مثلا نقابة الأطباء كمان. شوف، هو في علاقة كبيرة ووطيدة يعني قوية ما بين كأنه الخدمة العسكرية وبين مستقبلك أنت كإسرائيلي، بغض النظر بأي منظومة بعد هيك أنت يعني تم تشغيلك. يعني طبعا كثير مهم أنت شو الخدمة العسكرية اللي عملتها في السابق، من أي وحدة أنت عمليا خدمتك العسكرية كانت بأي وحدة، وهذا الإشي بيأثر كثير على مستقبلك كمان. عشان هيك من جيل جدا صغير في كأنه تداخل للمنظومة العسكرية ولكل ما يتعلق بالجيش والخدمة في الجيش، يعني من صف الروضة والمرحلة الابتدائية في هذا الحديث عن إنه بدي أخدم بالجيش وين رح أكون بالجيش، ويعني في تصور حتى في كمان توقعات أو ضغوطات على الشخص وين بده يكون يعني خلال تعليمه بالمراحل الابتدائية والإعدادية تحضيرا للخدمة العسكرية وين رح يكون. أنا ما بعرف عمليا تفاصيل العلاقة ما بين خدمتك العسكرية وتشغيلك داخل المنظومة الصحية أو تقلدك للمناصب أو كأنه
نقابة الأطباء، لكن بعرف إنه في تداخل ما بين المنظومتين هذول. هو واضح لأنه يعني إذا بنرجع نعرف المنظومة أصلًا هي منظومة عسكرية وسياسية، منظومة إسرائيل كلها أصلًا، يعني بكل مؤسساتها. فأنتِ فعليًا واضح لي إنه البروفايل الطبيب بيكبر إمم. لمّا يكون لمّا يخلّص خدمة الجيش، وممكن إذا شارك بمعركة ما والّا بقصة ما بسنة من السنين بيتحول هذا جزء من بروفايله بين زملائه. إمم. في قصة يعني من إنه هي أنا بدي أحكيها كقصة، بس هي مش قصة، لكن من فترة شُفت واحدة اللي باعرفها أنا هي طبيبة، اللي هي مناهضة للصهيونية، وهي ما عملت الخدمة العسكرية لأنها كانت ضد الاحتلال من جيل اللي هو صغير. وكانت ناشرة مش من زمان مقال بها قالت ضابط كبير كان في سلاح الجو الإسرائيلي، وهو طبيب كمان، يعني طبيب معروف، اختصاصي كبير، اللي بمنصب كمان جدًا رفيع، واللي هو أبوها برضه بالصدفة. وكاتب مكتوب للجنود اللي بيخدموا اليوم وبالأساس اللي بسلاح الجو، عشان كل ما يتعلق بقصف الوحدات السكنية والمشافي وكل هاي الأمور، إنه ارفضوا الخدمة بالجيش. وفي طبعًا يعني في وزن وثقل كبير، لإنه هو أصلًا جاي من سلاح الجو، وهو كان كمان ضابط رفيع المستوى في سلاح الجو، حتى وهو اليوم يعني بعد عشرات السنين وبعد ما كأنه انتقل ال النظام الصحي المدني، وحتى وهو عم بيقول ما تخدموش في الجيش، لازم يبلش من إنه أنا خدمت بالجيش وأنا كمان بأي وحدة عمليًا خدمت في الجيش. إمم، إمم، هذا إمم، الإشي إمم. اللي أي خدمة عسكرية وأي وحدة أنا كنت فيها بضل معاك يعني لمراحل جدًا متقدمة بالحياة. ومش بس هيك، حتى يعني هذا مش بس بما يتعلق بالأطباء والمنظومة الصحية، بكل كأنه القطاعات وبكل المواضيع، حتى الإسرائيلية اللي بيحكوا اليوم عن تخدموش ما تروحوا للجيش بسبب إنه عم بيصير عمليًا إبادة في غزة، أو في السابق على المواضيع اللي بتتعلق بانتهاكات الاحتلال وإنهاء الاحتلال، دايمًا عشان يقدروا كأنه يعني ينسمعوا بالمجتمع الإسرائيلي، لازم يبلشوا من الخدمة العسكرية اللي عملوها، أو يبرروا اللي جاي بعدين اللي راح يحكوا عنه بإنه هن وطنيين كفاية، يعني عن طريق الخدمة العسكرية اللي عملوها. وشو الخدمة العسكرية عمليًا كانت. إمم. طيب سلاح الطب الأطباء اللي موجودين على مستوى الميدان، في إشي إمم. ذكرتيه بيتعلّق ب علاج الجنود إذا تعرّضوا إمم. لشيء أو توفير الدعم الصحي لإلهم، إمم. وبنفس الوقت كيف شُفت في كمان بيقدموا علاج ودعم صحي يُفترض للأسرى اللي بياخدوهم بشكل مباشر من المعركة، بيتأكدوا إنهم إمم. تمام ويُفترض يعالجوهم. والنقطة اهم. التالتة إنه كمان بيعملوا تقارير ل مخرجات المعركة هذه، يعني إذا كان في معركة وكان فيها إصابات ما فهو في عنده تقرير إمم. بيساهم بالرواية الكبرى عن المشهد الكبير العسكري اللي صار. إمم. أوكي. بديش أسأل الأولى لأنه باتوقع إنهم بيعملوها بشكل مهني عشان هيك السلاح يعني يعني باتوقع إنه يعني سلاح الطب هو سلاح قوي يفترض على مستوى ميداني، في إمم. حروب كتير اتدربوا عليها وشاركوا فيها. إمم. وبنفس الوقت هل في أي تقارير أو إشارات على سلوكهم مع الأسرى أو مع الجرحى اللي بيتم إمم. اعتقالهم أو التعاطي معهم ميدانيًا إمم. فلسطينيين؟ آآ قبل بس ما يعني نخوض بهذا الموضوع، أقول إنه يعني تاريخيًا كان في مفاوضات ما بين المنظومة العسكرية وسلاح الطب فيها، وما بين كأنه النظام الصحي المدني، اللي خلال هاي المفاوضات تقرر بالآخر كأنه على فصل، إنه في فصل للمنظومة المدنية، وفصل كمان مش بس للمنظومة المدنية، كل ما يتعلق بالجنود اللي يعني بيتصاوبوا خلال الحروبات،
وعمليا لمين الأولوية بدها تكون لما بيتم جلبهم كأنه للمشافي. يعني صح في عندك سلاح الطب، بس مرات الإشي بيحتاج إنه يعني وصولهم للمشافي الكبيرة لمعالجتهم. فكان في هاي المفاوضات ما بين الجهاز العسكري وضمنه سلاح الطب وبين المنظومة المدنية، هل رح تعطى أولوية عمليا للجنود على المدنيين في وقت الحروبات. بالآخر كأنه تم الاتفاق على الفصل ما بين المنظومتين، ومش بس بما يتعلق بالجنود، مع إنشاء كأنه النظام الصحي الإسرائيلي بسنوات ال50، وإنشاء كمان نظام سلاح الطب. كانت هاي المداولات، لأنه في تداخل من البداية، في تداخل بين المنظومتين. لكن بالنهاية يعني مع انه كان في قرار الفصل، بالنهايه واضح انه بسبب العسكره للنظام الصحي الاسرائيلي اللي بينفع نحكي بتفاصيلها بعدين. يعني النظام الصحي الاسرائيلي يعني بيعيد ترتيب موارده، بيوفر موارد خلال الحروبات يعني للجنود ولصحه الجندي، وعشان طبعا جهود الحرب. هسا من ناحيه شو يعني بوفروا موارد؟ يعني الموارد اللي موجودة عند النظام الصحي من ناحية أسرة كمثال، في عدد أسرة معين بالمشافي، وفي مشافي اللي هي أقرب على كأنه المواقع اللي تدار فيها على لسان على الأقل المفاوضات هاي اللي كانت تدار فيها معارك أو تدار فيها حروبات. وفي مثلا مستشفى شيبة تل شومير اللي هو بمركز البلاد، وهو واحد من أكثر المشافي عمليا اللي هي معسكرة، وبتم كأنه عادة نقل الجنود اللي يصابوا لهاي المستشفى. أو مثلا مستشفى رمبم، لأنه هو كأنه على نسميها جبهة، كله يعني مصطلحات عسكرية، جبهة الشمال عمليا. فبتم جلب الجنود لمستشفى رمبم اللي هو كمان واحد من المستشفيات اللي جدا معسكر، لأنه برضه جنبه في قاعدة عسكرية اللي هو سلاح البحر، يمكن بدي أسميه بالترجمة العربية حل هيام سلاح البحر، سلاح البحرية. فلما بتكون في عمليا إصابات جنود مصابين وبتم جلبهم للمشافي، الأسرة اللي يعني كأنه متوفرة وفاضية، هل بنعطيها لمدني اللي محتاج هذه السرير الآن، ولا بنعطيها للجندي اللي بده يدخل على العمليات؟ ما عندك أنت من ناحية كوادر، في كوادر اللي هي محدودة، يعني بيجيش الطبيب أو المسعف اللي هو مع سلاح الطب وباخذ دور الطبيب أو الممرض أو الممرضة في المشفى. في عندك أنت موارد من ناحية كوادر، من ناحية أسرة، من ناحية تخصصات اللي بدك أنت يعني تقرر عمليا بالأولويات، إما بدك توفرها للمدني بهذا الوقت أو بدك توفرها للجنود. فبيعيد كأنه بصير في إعادة ترتيب ل موارد المستشفيات وموارد المنظومة ككل، واللي هي في إلها كثير أشكال. هذا يعني بس واحد من الأمثلة لخدمة الجيش ولصحة الجندي ولعلاج الجندي. طبعا بكل ما يتعلق بموضوع الجنود اللي بتصابوا وبفقدوا مثلا أطراف، وهذا موضوع كمان اللي من ناحية كل ال الأدوات المساعدة زي الكراسي يعني المتحركة، الأطراف الصناعية، وكل هاي الأمور اللي جزء كبير منها بروح للجنود بفترات الحروب. وهذا الشيء بيأثر على كل منالية المدنيين لهاي الأدوات. فهذا يعني واحد من الأشياء. مصلحة السجون ذكرت أنت الموضوع، عندها برضو يعني أطباء وطبيبات وكوادر طبية اللي هي يعني بتم تشغيلهم مش تحت وزارة الصحة الإسرائيلية اللي بتشغل عمليا المشافي والكأنه القطاع المدني في الجهاز الصحي الإسرائيلي، وإنما بيكونوا تحت وزارة الأمن الداخلي. يعني ما بيتم تشغيلهم بشكل مباشر زي ما بيشغلوا الكوادر الطبية الثانية في المستشفيات اللي هن يعني بنطاق انه المنظومة المدنية.
وأنا من اللي بعرفه يعني من الانتهاكات اللي صارت بحق السجناء ما قبل، حتى كثير ما قبل 7 أكتوبر وحرب الإبادة. آم، وهون أنا دايما حذرة، لأنه في كأنه محاولة تصوير النظام الصحي الإسرائيلي كنظام اللي هو بالفعل يعني القيم اللي فيه وكأنه هي يعني والاستثناء فيه بالفعل السجون. مدنية وفيها فصل وكل هاي الأمور وفيش عسكر بالفعل الاستثناء هو بالسجون. لكن مش بالضبط الإشي هيك، بس بالفعل بالسجون في كأنه آم، أشياء الممنوعات والمسموحات بتختلف شوي، يعني بتلاقي إنه وهذا مش لتصوير المنظومة الصحية الإسرائيلية والعاملين بالأساس الإسرائيليين فيها بضوء اللي هو إيجابي، ولكن هاي حقائق يعني. بس بتلاقي إنه في مثلا أطباء وطبيبات ممرضة وممرضات اللي ممكن يشتكوا أو يطلبوا من الشرطي أو من حرس الحدود اللي كأنه اللي يحتجز فلسطيني، إن كان اعتقلوا من مظاهرة، إن كان يتصاوب لأي سبب، وبيطلبوا مثلا منه فك القيود عشان هو يقدر يفحصه ويعطيه العلاج أو يطلع من الغرفة بوقت اللي هو عم بحكي معاه أو بده يعطيه العلاج. وفي كان يعني أنا كنت أشتغل من خلفية بأطباء لحقوق الإنسان اللي هي مؤسسة بيا، فاللي واحد من الأقسام اللي فيها كانت قسم الأسرى والمعتقلين اللي كانت تيجي عليه هاي القضايا. فمن هناك كمان بعرف شوي طبعا غير القراءات. فكانوا مثلا يشتكوا أو يطلبوا من الجنود أو من الشرطة إنه بصيرش يعني هون في من ناحية مهنية أنا لازم أحكي مع المريض لحالي بدون وجود حدا بسبب السرية، أو أنا بدي أفحصه، أو لأنه أنت عم بتوجعه كأنه الأصفاد، هيك اسمها بالعربي. آم، بينما وعلى فكرة جزء كبير منهم كمان بيكونوا مثلا أطباء فلسطينيين، مش بس الإسرائيليين. كثير مرات عن أو على الأقل أنا هذا اللي حسيته، هاي الحساسية بتكون كمان كثير عند الأطباء الفلسطينيين بالمشافي الإسرائيلية. بينما بالسجون في كأنه مسموحات وممنوعات وخطوط حمراء اللي هي من نوع مختلف. كل ما يتعلق بالإهمال الطبي بالسجون الإسرائيلية اللي عمليا اللي بيكون يعني منكشف لإلها أو متواطئ فيها أو ضالع فيها هو يعني كوادر طبية، أطباء وممرضين وممرضات، اللي هناك أشياء بتمرق وبتسمح يعني يسمح فيها أو بيكونش عمليا في تردد بخصوصها، لأنه هي داخل مصلحة السجون وتحت كأنه وزارة الأمن الداخلي ومش وزارة الصحة. ففي هاي الاختلافات، لكن هذا ما بمنع أنه النظام الصحي الإسرائيلي ككل يشمل كأنه المدني هو معسكر بنهاية اليوم. هذا إشي كمان اللي يعني كان في تصعيد ما بعد 7 من أكتوبر، بنفع نحكي عن هذا الإشي كمان بعدين. اسمعي آم، تضلكيش تأجلي بعدين، خدي رأي فيش آه بعدين وقبلين. أوكي. بتعرفي هاي بعدين آه بحس زي لما ما بدك تحكي في الموضوع استخدميها. لا، هو لأنه أنا إذا بدي أضلني أحكي كل إشي بدي أذكره بدي أحكي عنه غالبا اه ما أجاوبش على ولا سؤال من اللي أنت سألتهن أو لا، بدك انا ما تسألهن، عنديش لأنه مشكلة. بشطح لا يعني. لا لا عادي، اشطحي أوكي. براحتك. احنا لساتنا في محل يعني في محل شكل من اشكال او مسرحين من مسارح الطبيب الاسرائيلي امم. اللي بيكشفوك كل ما بين الميدان العسكري امم. وما بين السجون. سابقا تعرف سجلت مع اسامه طنوس، فكان امم. يعني كانت عالج لي هيك صدمات الاولى بالاول هو من حاله الطبيب. بس طلعت امم. بشعور وقتها انه اسرائيل اصلا ككل هي عباره عن سجن. يعني امم. يعني احنا فعليا لما بنحكي على القطاع الصحي، على السلوكيات داخل السجن، ولاحقا لما بحبشت لقيت انه جانب من الحملات اللي احنا بنعملها اعلاميا او حتى اهالي الاسرى بيعملوها هي بالضغط على انه بده طلعوه على المستشفى، طلعوه على المستشفى. هو مش لانه امم. تعبان، هو لانه امم. بالضروره القناعه انه لن يتلقى معامله صحيه او رعايه صحيه جيده داخل السجن، وقد امم. تتفاقم حالته جوا السجن، فمن الافضل انه نطلعه على مكان تاني يعني هيك. فوقتها انت اه بتشوفي حتى المشهد بشكل يعني بشكل مختلف. هو اسمع يعني كمان مرة دائما أنا حذرة لما بحكي هاي الأشياء،
لأنه في كمان الصورة الأوسع اللي هي النظام والأطباء اللي فيه ومين الأطباء اللي فيه وبشو هن مشاركين وشو امتيازاتهم هلا وكل هاي والله الأمور. غير نفصفص لك اياهم واحد واحد. أوكي، لا بس تقلقي، في بقول لك راح فرق. نفصصهم واحد واحد هدول. آه تمام. بس في فرق ما بين إنك أنت تتلقى العلاج داخل السجن وما بين إنه يطلعوك لعيادات، كأنه في عيادات برضو اللي هي خارج السجن، وما بين إنك توصل أنت المشفى. وفي بدي بحذر أقول في عنصرية بالنظام الصحي الإسرائيلي، وفي أطباء وطبيبات وكوادر طبية من الإسرائيليين عنصريين، وفي أمثلة على هيك، وفي إشي اللي هو ممنهج، وفي إشي اللي هو أقل ممنهج، وفي إشي اللي حسب مين الطبيب. في كثير أشياء عن جد، فيش إشي اللي أنا بقدر أحكي يعني فيش بالعام أو العموم بهذا الموضوع. بس في عندك على الأقل نوعا ما هذا الحياد الطبي، وأنا عن جد حذرة، ومش دائما ومش بكل المرات، بس نوعا ما لما أنت كطبيب بتعطي العلاج. مع أنه أنا سمعت، وهي أول مرة من أول المرات اللي أنا بسمعها بعد 7 أكتوبر، إنه كان في هذا واحدة من خلال واحدة من الشهادات اللي كانت بالبحث اللي عملته، كان في بمستشفى معين بدون ذكر أسماء رفض من قبل الطاقم الطبي إنه يعالج أسرى غزة اللي أجوا من السجون. وهذا كان كأنه من مرات قليلة اللي بصير فيها رفض يعني إعطاء علاج أو معالجة، لأنه في كأنه زي نوع فصل، أو في هاي كل سردية أو كنورمز، يعني كنوع من القيم الحياد الطبي، إنه إحنا بنعطي العلاج. وهذا موضوع كثير كبير وتم تسييسه للحياد الطبي بكل ما يتعلق ب كأنه محو الذاتية السياسية للفلسطينيين اللي عمليا بيشتغلوا بالنظام الصحي الإسرائيلي. لكن في نوع من الحياد الطبي إنه إحنا بنعطي علاج لأي مريض أو أي حدا اللي بحاجة علاج، بغض النظر عن الخلفية الدينية والقومية والجنسية الجندرية وما إلى ذلك. فعشان هيك لا كمان يعني في شغلتين، من درجة سوء العلاج الطبي، أو حتى هو مش العلاج الطبي، هو الإهمال الطبي، مش العلاج الطبي، مش إنه في سوء بالعلاج الطبي اللي باخده الفلسطيني الأسير، من الإهمال الطبي اللي هي كمان سياسي ممنهجة داخل مصلحة السجون. يعني في كأنه هاي الرغبة عند الأهالي طبعا، ومش بس الأهالي، كمان المنظمات، عادة المنظمات حقوق الإنسان اللي بتصل على هاي المواضيع وبترافق الأسرة والعائلات، إنه يتم نقلهن لتلقي العلاج عمليا بالمستشفيات أو بعيادات اللي هي خارج المستشفيات. بس هذا يعني لا ينفي انه في يعني انت كل بس موضوع العسكرة اعطيتيني مثالين بس عشان تتاكد انه ما حدا يفهم انه في طبيب منيح برا وفي طبيب والسجن عاطل. لانه مزبوط احيانا احنا من كثر ما بنحكي على الطبيب جوا السجون يهيأ للبعض بانه يعني اذا راح على المستشفى هو في مكان امن ولطيف، هو بمكان افضل مبدئيا، خلينا نتفق. بس هو مش بالمكان المثالي، لانه في مشهد كيف قاعده بتقولي، انا مستغرب بس حتى هو بيطلع لهم الأطباء يرفضوا علاج أسرى؟ سؤال منيح. في ما قبل 7 أكتوبر وما بعد 7 أكتوبر، وفي لما بيكون فلسطيني أو عربي، وفي لما بيكون فلسطيني من الضفة الغربية ومن غزة، وفي لما بيكون فلسطيني جاي من السجون بالأسر. تمام. يعني في أشياء اللي ممكن كانت مسموحة أو مقبولة أو مش مقبولة قبل 7 أكتوبر اللي تغيرت. يعني كمثال بعطيك هسه اللي هو مش عن الأسرة، كل ما يتعلق بالمرضى اليهود الإسرائيلية اللي بدهن أو ما بدهن يتلقوا علاج من طبيب اللي هو عربي أو طبيبة عربية فلسطيني عربي. يعني إيش اللي يعني حتى من قبل 7 أكتوبر بيصير، اللي قبل 7 أكتوبر كان ممكن في أكثر رفض للانصياع لرغبة مريض يهودي إسرائيلي بأنه ما يتم معالجته عن طريق من خلال أو من طبيب اللي هو عربي. حتى الطبيب العربي والطبيب الفلسطيني
كان ممكن يعني كأنه يتحدى هذا الإشي ويعمل مشكلة على الموضوع ويحكي مع الإدارة إنه كيف يعني بتسمحوا بهيك إشي، ويعني كان الإشي مرفوض. بعد 7 من أكتوبر على سبيل المثال أنا بعرف إنه في، وهذا بس واحد من الأشياء اللي أنا سمعتها من يعني شهادة من مصدر أول، إنه في مريض اللي أجى على واحد من العيادات ورفض إنه يعالجه الطبيب العربي الفلسطيني. ولما الطبيب العربي الفلسطيني أجى على يعني أو توجه للمدير اللي له وحكى له إنه هيك صار، يعني لازم تعمل إشي بالموضوع، مرفوض، يعني حتى أنت لازم تحكي مع المريض وتقول له إنه لا بينفعش تختار طبيب يهودي إسرائيلي ثاني، هذا الموجود بدك تتعالج عنده. فحكى له إنه يعني مفهوم الإشي، ممكن نفهم إحنا هذا الإشي. فيعني يعني كان مفروض على الطبيب الفلسطيني إنه يمرق هذا الإشي اللي مرة يمكن كان مرفوض، وكان ممكن إنه الإدارة نفسها كإدارة المشفى إنها ترفض إنه يكون في هاي العنصرية اللي هي جاي كمان من قبل المرضى. اللي بعد 7 أكتوبر صار كأنه مفهوم، يعني الطبيب الفلسطيني يعني لازم يتفهم المريض اليهودي الإسرائيلي بسبب بعد ما يعني ما حصل بالسابع من أكتوبر، وكل خوفهم والارتياب وعنصريتهم اللي يعني مفهومة ومبررة، وصار هو اللي لازم يحتوي الموقف ويحتوي المريض، وكمان شوي بده هو يترجاه إنه تعال خذ علاج عندي بالأساس بالعيادات، لأنه العيادات فيها يعني أنت على أساس كلاينت، في عندك أنت زبون عمليا، وبدكش تفقد زبان عشان ما تفقدش أنت عملك كمان. انا بس فهذا بدي احكي يعني لك شغله، مم. انه يعني انت قاعده بتقولي وبقول هذا هو بالضبط اللي كان قبل الحلقه عندي، مم. انه اذا كنت بتخيل انه هاي منظومه مثاليه او منظومه يعني المؤسسات فيها جدا قويه مثل ما كنا نعتقد على مستوى مؤسساتي، مثل ما قبل 7 اكتوبر، بمعنى ما في حاله هذه المؤسسات المتماسكه اللي بتعطي قرار كل المنظومه بترتبط فيه وكل حدا بيقوم بدوره. فانا بتعطي لفتني قرار بتعطي قرار وبترتبط فيه بس لما هو معادي للفلسطيني وحتى للطبيب العربي الفلسطيني اللي بيشتغل فيها. بس هو النظام بحد ذاته، انا يعني هذا الفكره انه مم. النظام بحد ذاته هو نظام معادي للفلسطيني، يعني مش انه طبعا عنصري، هو نظام معادي للفلسطيني والعربي. معادي. مم. فالطبيعي اللي صار مع يعني ممكن يكون غريب انه الطبيب العربي يعني اخذ على عاتقه وبادر وراح يحكي عشان يعتقد انه في اصلاح ما او في موقف ما يعني ممكن يتغير بمشهد هيك كبير بشع عنصري سيء معادي لإله وللعرب اللي موجودين، يعني سواء اطباء ولا مرضى. بس غادة رجعيني شوي لورا مم. شوي. مم. هل في أي تقارير بتحكي على دور الطبيب أو دور الأطباء ميدانيا في المعارك؟ مرق عليكي؟ تقارير لا، ما مركش علي تقارير اللي يعني حتى تقارير رسمية. يمكن تكون في تقارير اللي هي مش رسمية أو فيها سرية معينة اللي إحنا مش منكشفين لإلها، لكن تقارير اللي إحنا يعني في متاحة كأنه بتشير لدورهم بتشير للعام. لدورهم أو إذا في أي نقد أو ملاحظات أو كذا، لأن أنا اللي شفته إنه في لا. شيء بتعلق برواية العمليات، يعني إذا كان في اشتباك في مكان مم. وفي قتلوا حدا، جانب من الكشف الميداني السريع اللي ممكن يقول انه الرصاصة اجت من هذه الجهة او انه الرصاصة اجت من قدام او اجت من ورا. هذا التقرير الطبي اللي بيطلعه اللي بغير من المشهد ككل. والبعض قال مم. فعليا انه التقرير الطبي الميداني الاسرائيلي اللي طلع بحالة شيرين ابو عقلة هو مم. هو هناك. فمن هذا الباب شوي عم بسأل قديش آه الاشي له آه. علاقة بانه هم مشتبكين بالطب والرواية والعسكرة، يعني هم كمان مم. جنود. قصدك سلاح الطب بشكل سلاح الطب خاص. سلاح الطب شوف بشكل أنا خاص. بصراحة شخصيا يعني ما انكشفت على التقارير اللي من الميدان كأنه نفسه من سلاح الطب، يعني يجوز إنها موجودة، لكن أكيد في مثلا كل ما يتعلق بالطب الجنائي لما مثلا توصل جثة وبيشرحوها، في طبعا كأنه في طبعا محاولات أو مش محاولات، يعني بتشوف إنه الأطباء اللي بهاي الأماكن ممكن إنه بالفعل يعني يعملوا رواية اللي هي تخدم رواية الدولة وتكون تتناسب مع رواية الدولة. يعني شفته أكثر بكل ما يتعلق بأحداث 7 أكتوبر وكل ادعاءات
الاعتداءات الجنسية والاغتصاب وما كل ذلك، أنه كان في محاولات بالفعل أنه هذا الإشي صار وهاي هي الإثباتات اللي موجودة عندنا. بما يتعلق بالانتهاكات ضد الفلسطيني، يجوز أنه أنا يعني مش ما بعرف تفاصيل، بس بستغربش لأنه كيف حكيت لك عن المنظومة كلها ككل، هي عندها يعني أنواع مختلفة من الأنشطة يعني الجهود لدعم الرواية الإسرائيلية المتعلقة في الحرب في غزة، وحتى يعني مواجهة الانتقادات الموجهة لإسرائيل بكل ما يتعلق بجرائم الحرب والانتهاكات. يعني عندك المنظومة الصحية كلياتها اللي هي متمثلة أولا بنقابة الأطباء الإسرائيلية اللي كان لها دور جدا يعني مركزي بالتأثير على الرأي العام العالمي بما يتعلق بالاتهامات اللي وجهت لإسرائيل من قبل المنظمات الطبية ومن قبل يعني الأجسام الأكاديمية. فهي يعني أخذت على نفسها يعني على عاتقها دور مركزي بضحض هاي الاتهامات، ومش بس هيك يعني تفاخرت بالموضوع وبعثت رسائل من خلال البريد الإلكتروني أعضاء نقابة الأطباء، إنه كونوا عارفين إنه إحنا يعني من بعد 7 أكتوبر إحنا بشكل يعني أسبوعي بنكون بالرد على ادعاءات، بالأساس الادعاءات المتعلقة بالانتهاكات وكل ما يتعلق بقصف المشافي واستعمال الأسلحة المحرمة، وإحنا يعني نواجه هاي الادعاءات. حتى مثلا واحد من الأمثلة اللي موجود بالبحث اللي عملته مؤخرا اللي فيها نقابة الأطباء الإسرائيلية بترد على حملة المقاطعة اللي من قبل الأكاديميين الإيطاليين، وبتقول لهم إنه عمليا أنتوا بتسيسوا الأكاديميا بهذا الإشي، وبيحاولوا كمان يبعثوا معلومات اللي هاي المعلومات هن من وين ماخذينهن، والمعطيات من الجيش بيكون عادة لضحض هاي الادعاءات إنه لا فيش سياسة تجويع، لا فيش أزمة إنسانية اللي خلقتها إسرائيل، ما بتم استعمال الأسلحة المحرمة وما إلى ذلك. ومش بس هيك، النقابة كمان بواحد من يعني الأشهر الأولى ما بعد الحرب، بسبب على فكرة هذا إشي اللي يعني فيش له توثيق بس أنا سمعت إنه عم بصير أكثر، إنه بتم مقاطعة اللي هي بدون إعلان مش علنية للمشافي الإسرائيلية ولا العاملين في المشافي الإسرائيلية من أطباء ومن غيرهن، إنه مثلا ببطلوا دعوات لمؤتمرات، بيكون في مثلا مشاريع مشتركة ومنح اللي مفروض يحصل عليها مثلا مجموعة بحثية من الأطباء اللي هي يعني تابعة لمشفى اللي مثلا قطعوا عنهم كأنه التمويل. فهذا إشي اللي بنحكاش عنه، يعني ما بنحكى عنه للعلن، لكن أنا بعرف كمان من أطباء فلسطينيين داخل المشافي اللي هن مثلا بيكونوا موجودين باجتماعات الإدارة مثلا، وبيعرفوا إنه في هذا الخوف وإنه في مقاطعة أكبر اللي عم بتصير حتى المنظومة الصحية والعاملين فيها والمشاريع المشتركة. فمثلا شو قامت نقابة الأطباء وعملت بهاي الحالة؟ ببداية الحرب كان في منع سفر على المنظومة الصحية والعاملين فيها، وبالأساس الأطباء والطبيبات، لأنه محتاجين هن يكونوا موجودين، لأنه كثار منهم أصلا موجودين في غزة، لأنهم هم وبنحكي كمان شوي على لأنه في حركة ما بين حركة الأطباء والطبيبات، الأطباء بالأساس وغيرهم من مقدمي الرعاية الصحية، ما بين المستشفى والخدمة كأنه المدنية وما بين خدمتهم العسكرية. زي ما حكيت لك في يعني شو بصير أنت كضابط أول في السلاح الطب عندك طبعا فرص أكبر من أي حدا ثاني إنك تكون بمناصب اللي هي إدارية بالمشافي وبالعيادات، وبنفس الوقت الجيش
يعني بتوقعوا هذا اللي بيصير إنه بوقت في حاجة للكوادر الطبية إنها تتجند للحرب، هذا الإشي يعني رح يصير بوظائفهم كمقدمي رعاية صحية وغير مقدمي رعاية صحية. ففي هاي الحركة الدائمة ما بين غزة مثلا، مثال نحكي هسه عن من وقت حرب الإبادة، طبعا كان بجنوب لبنان وعلى الحدود. فكان في هاي الحركة ما بين المشفى والعيادة وما بين ما بين غزة والضفة، وكأنه كل عمليا منطقة اللي فيها معارك بدي أسميهن بين قوسين. فهذا الإشي شو بيعمل كمان ضغط، بيعمل أول إشي نقص بالكوادر الطبية، وهذا بشكل كمان ضغط أكبر على الفلسطينيين داخل المنظومة الصحية، لأنه بيضطروا يشتغلوا أكثر بكثير من ما بيشتغلوا بشكل عام، لأنه هن طبعا بيروحوش على مش جزء من الجيش وما في خدمة عسكرية، فهن كأنه بيعوضوا. أنا بدي أسميه بعوض، يمكن هذا الإشي يستفز ناس اللي موجودة بالمنظومة الصحية، لكن هن بعوضوا من خلال يعني إنهن باخذوا دورهن ودور الإسرائيلي كمان داخل المنظومة الصحية. فعشان هيك بيكون في عادة يعني بهاي الحالات، حالات لما بيكون في حرب، بفترة الكورونا كمان بيكون في فرض يعني منع سفر على الأطباء والطبيبات. فأجت نقابة الأطباء وقالت إنه هن تواصلوا مع مدير عام وزارة الصحة الإسرائيلي، لأنه المنع بيجي من هناك، إنه يسمحوا بعد أشهر من 7 من أكتوبر يسمحوا للأطباء والطبيبات السفر لمؤتمرات ولا حواريات وما غيره، لمشاركتهم بالدبلوماسية العامة الإسرائيلية والتأثير على الرأي العام الدولي، وضحت كأنه الادعاءات المتعلقة اللي بتصير كأنه لما أنت بتصير تحكي في جرائم حرب وترتكبها إسرائيل وجزء منها كمان المنظومة العسكرية، هذا غير اللي بيحكوا عن إبادة ومشاركة كل العمليين المجتمع الإسرائيلي فيها. فأنتوا، وهذا إشي كثير مهم تسافروا على هاي على المؤتمرات وتشاركوا فيها، وعمليا تأثيركم على الرأي العام ويعني مشاركتكم في الدبلوماسية العامة هي من خلال النظام الصحي الإسرائيلي بشكل خاص. وعادة شو التركيز هون بيكون على إنه النظام الصحي الإسرائيلي فيه عرب كثير، في فلسطينيين عرب كثير بالنظام الصحي الإسرائيلي. يعني أحد يعني الادعاءات الأساسية اللي فيها هي بتواجه مثلا اتهام الأبرتهايد أو العنصرية تجاه حتى الفلسطينيين المواطنين، هي إنه طلعوا بس في عنا إحنا أطباء، بالأساس الأطباء ومش أي شريحة ثانية داخل النظام الصحي الإسرائيلي، اللي هن مدراء أقسام، واللي هن يعني بتقلدوا مناصب اللي هي رفيعة. وفي كأنه يعني إسرائيل بتروج لنفسها على كونها دولة ديمقراطية وفيش فيها عنصرية أو تمييز ضد الفلسطينيين أو ضد العرب الإسرائيليين على قولهم داخل كأنه إسرائيل، من خلال بالأساس الأمثلة اللي بتعطيها عن المنظومة الصحية الإسرائيلية ودور الفلسطينيين فيها، وإنه في عندك 20% من كل كأنه الكادر الطبي اللي هو فلسطينيين، وإنه عندك حتى مش بس هيك، مثلا كمثال بسنة 2022 ما يقارب نص الرخص لمزاولة المهنة هي يعني العرب لفلسطينيين. فهاي يعني ليه مهم الأطباء والطبيبات بشكل خاص يشاركوا بالدبلوماسية العامة وكل ما يتعلق يعني التأثير على الرأي العام، بسبب هاي الأمثلة اللي بيقدروا يعطوها. وللأسف للأسف للأسف في كمان أطباء فلسطينيين عرب اللي بيشاركوا، يعني ما زالوا يشاركوا بهاي المؤتمرات، واللي كمان في السابق شاركوا كأنه بيدفع هاي الرواية عن إنه المنظومة الصحية الإسرائيلية هي كأنه حتى في يعني في مصطلحات اللي هي لوصف المنظومة الصحية إنها هي جزيرة التعايش، منارة التعايش. وكل مرة بيكون في عمليا توتر سياسي زي مثلا هبة أيار، هبة الكرامة،
وكل التحضير اللي كان للإضراب بيحاولوا كأنه يخففوا من التوتر السياسي أو يضربوا هاي الجهود تبعت إما التظاهر والإضراب باتجاه تعال نسميه عصيان مدني، كأنه بس مش عن جد ممكن بواقع الفلسطينيين في الداخل، يضربوه من خلال الترويج اللي بيصير لنظام الصحي الإسرائيلي ولدور الفلسطيني العربي في النظام الصحي الإسرائيلي. هسه ليش أنا بحكي عن هذا الموضوع؟ أنا نسيت من بدي وين اوقفك وصلنا معنا، لهاي ما النقطة. انا بس بدي اجرب اقطع معك اللي حكيتيه. اول شيء مم. احنا يعني صار واضح لنا الجانب الميداني اللي منخرط فيه الطبيب. مم. بعدين في جانب بتعلق بالرواية اللي هو بتعلق أصلا بأنه هو أحد أعمدة كمان هذا النظام السياسي، فهو منخرط كمان بالسياسة. أوكي. مم. كان عندي فضول أعرف أنه أصلا نقابة الأطباء مش يعني كمان ما بتوقع منها أنه هي تقوم بدور مهني وحيادي. وأنا بس للتنويه من بداية الحوار ولا آخره رح أضل في ذهنيتي بأسئلتي بتعقيب أنه أنا ما عنديش اعتقاد أنه في طبيب ممكن يقوم بدور إنساني بمشهد كبير مثل هذا. يعني هيك بعتقد أو هيك بفكر يعني. الآن دور مم. نقابة الأطباء هي بالآخر واحدة من المؤسسات الإسرائيلية اللي موجودة اللي لازم تدعم العسكرة. خبرتينا كيف يعني مم. بتدعم العسكرة وبتعطي أفضلية لهم بالأسرة وبالموارد اللي موجودة. مم. وبمكان تاني كمان هي عم بتحافظ على جبهة داخلية بتاخد دور كتير مهم بالحرب. بلس الاشي الثالث مخلي على فكرة استعملوها هاي إنه يعني انحكى بواحد من الاجتماعات اللي كانت بدون ذكر أسماء وين، إنه طلعوا في الجنود اللي موجودين على الجبهة وبحاربوا، إحنا الجبهة الداخلية عن طريق تحضيرنا للمستشفيات لحالة الطوارئ. يعني هاي واحد من إنه أنت كيف بتشارك بمجهود الحرب، هو انك انت الجبهه الداخليه اللي يعني انه مش يعني في وعي لانه احنا جبهه داخليه وكيف بنكون عمليا جبهه داخليه، اللي باخذ كمان كثير هسا اشكال. بنفس الوقت كان عندي مم. فضول انه في اشي كمان يعني تمأسس باسرائيل انه انت اي مم. تفوق او اي تقدم بدك تعمله بدك تعرضه وتقدمه بسياق عالمي ودولي عشان تاخد الافضليه، لانه من هناك بتاخد الاعتراف. تمام. مم. فكان عندي فضول بس على المعادله اللي بيعملوها بشكل تقديم روايتهم تبريرهم لشو قاعد بصير. بغزه. جاوبتيني. بغزة تحديدا ما بعد 7 أكتوبر يعني في أطباء مم. منخرطين، في أطباء موجودين. حتى تكثيف العمل على حديث المختطفين ولا الأسرى ولا السجناء أيا كان بدك تسميهم. مم. بالآخر زال بعد ما تحققت فكرة أنه في مشروع اسمه مشروع الإبادة أو مخطط الإبادة بحد ذاته وتهجير أهل غزة يعني بهذا مم. المنطق. فعندي فضول أصلا كيف الطبيب يعني كيف بده يحافظ على الكريديبيليتي تبعته، على شغله، على المهنية تبعته، على انه بس يقدم لشغل في مكان تاني برا اسرائيل ما يكونش عنده ريكورد انه خدم في الحرب او خدم في جبهة ما، او اذا بده يقدم يكمل منحة او تخصص في مكان ما يكونش عائق قدام سوبرفايزر يوم من الايام ولا محكم. يعني في اشي هون قاعد بكمل. جاوبتيني اعتقد بشكل جزئي بس على قضية السفر. مم. مش متأكد اذا فهمتك انت صح، بس بتسأل انت عن الطبيب قصدك الاسرائيلي؟ هي الحلقة كلها على الطبيب لا الإسرائيلي. بس الطبيب الاسرائيلي اللي انت بتسأل عنه كيف اذا بده يطلع برا يعني ممكن. عم بحكي بمرحلة ما فعليا إذا بده يطلع مم. وبده يعني بده يتقدم. أهم شيء مم. للطبيب الفلسطيني العربي في له تشابتر مم. لحاله، لأنه بتعملي كونفليكت بالراس أصلا. أنت هو طبيب فلسطيني مع بيعالج فلسطيني هذا لحاله موضوع هذا يعني لحاله بده لحاله. حلقة، هذا هذا الطبيب لحاله حتى الفلسطيني. تداخل الأوصاف. فأنا هيك بصير مين الفلسطيني هسه بالمعادلة؟ يعني وين الإسرائيلي راح؟ هيك لا ما بصير. انا يعني ما كل واحد كمان جاي مع هواجسه، صح. انا هاجس آه لإلي انه انا بحبش تسمية العربي يعني في الداخل، انه وصف انفسنا فقط كعربي، لاني واعي لكل موضوع محو الهوية الفلسطينية وبالنظام الصحي الاسرائيلي. هذا يعني واحد من المواضيع اللي كثير مهمة. عشان هيك انا بضلني من ناحية يعني الأذن اعتادت على إنها تسمع العربي والطبيب العربي، ومن ناحية ثانية الهاجس تبعي إنه لا فلسطيني، فبضلني أتنقل بينهن. طيب أم... بس اسمحي لي هون كيف مم. كيف كيف قدروا يضبطوا فعليا هذه يعني حالة انه تحديدا الطب
واحد من مم. التخصصات اللي الواحد طموحه ما بيوقف فيه، والكارير مم. تبعته كتير مهمة. وبنفس الوقت في إبادة عم بتصير، في ريكورد عاطلة عم تنحط على هذا القطاع مثله مثل قطاعات تانية. هيك أنا بتخيل. لما هل في محاولات لتجنب، بدهم يهربوا، بدهم يطلعوا؟ لما أنت بتحكي رفعوا منع السفر ضمن إطار المؤتمرات وكذا، مم. هل في مؤشرات على انسحاب أو حدا فضل يستقيل أو طلع أو راح أو أجا، بس في محاولة إنه يهرب من هذه الوصمة؟ ولا هي مش وصمة مم. أصلا؟ بالضبط، إنه أنتِ توقعاتِك شوية عالية. تعال والله نبلش من هيك، من إنه إحنا يعني وصلنا أو بمرحلة اللي فيها يعني الطبيب الإسرائيلي ممكن يعني أنا حكيت إنه صار في مؤتمرات اللي سحبوا منهن الدعوة لمؤتمر معين، أو مثلا تمويل معين اللي وقفوه، بس كيف حكيت ما بيتم يعني بشكل علني القول إنه هذا جاي من باب المقاطعة، خلينا نقول هيك. بس إحنا بعد ما وصلنا لهاي المرحلة اللي فيها يعني بيتم يعني أو وصل الطبيب الإسرائيلي لأنه يخاف من من إنه ما يحصل على فرص معينة لو بده يستكمل كأنه شغل، أو يروح لزمالة، أو ما بعرف أي مثال ثاني. مع الجنود نفسهم اللي مشاركين بالحرب نفسها بعدهن مش مستوعبين إنه في هذا الخطر عليهم، وبعدهم بيسافروا. أكيد بتعرف كل القضايا كأنه آم، لا، بس ما آه، بفكر هيك أنا. شوف، أنا بقدر والموضوع مش أحكيك من اللي سقف عالي. بعرفه. لا دقيقة، طب الموضوع خليني، ما أنت سألتني أعطيني أجاوبك. شوف، في أطباء إسرائيلية اليوم وطبيبات اللي أنا بعرفهم اللي بعدهم بيقدروا يطلعوا برا. يعني في أول إشي، في هذيك المرة كان فاهم، في مقالة بس في نقطة هجرة. نظام. نقطة نظام. تفضل. أنا مش قاعد بقول بس عشان أنا مش قاعد بقول إنه فعليا هم بخافوا، بس أنا بتخيل الكاركتر الطبيب الإسرائيلي اللي مم. بيهتم بالكارير تبعه. تمام. مم. واحد من هواجسه ممكن يكون هذه القصة. هل هذا لا يعني مم. انه في هجمات موجودة في كل مكان لمحاصرة القطاع الصحي الإسرائيلي وواقفينهم على الجبهات في انت بدك المطارات؟ يعني نفوت بسايكولوجي الطبيب الإسرائيلي. بطبيعة الحال أصلا الأطباء عموما في مسار طوال الوقت بضلهم خايفين فيه. يعني خايف هو مم. وقت التخصص، وخايف وقت التعليم، وخايف صحيح. وقت الشغل، وخايف وقت بده يطلع. فطوال الوقت مم. هذا الاشي موجود عنده. وبيعرفوا كمان الإسرائيليين انه في أشياء بتصير في العالم بفترة ما هيك وصمات بتصير عليهم. وبالمناسبة كمان غدا نفس النقاش هذا صار في ما بعد غزو العراق، يعني مم. لمن مم. شارك في غزو العراق وقتها. فهيك بحاول أفكر يعني معاك بصوت عالي. تمام. هلا جاوب تفضلي. أم، شوف، في تخوفات يعني أم، يعني داخل فئات معينة من مستقبلنا، وبكل ما يتعلق بعمليا المقاطعة اللي ممكن تصير للإسرائيليين، وأوريدي في عم بيصير. يعني أنا بسمع عند الأكاديميين وغير، يعني مش بس ضمن هاي الفئة، إنه بلشوا يتخوفوا. حتى اللي يعني فاهمين ليش ممكن يكون في هالمقاطعة شوي، يعني حاسين إنه إحنا عم ندفع أثمان حتى لو أنا مش مشارك بالحرب. فأنا بتخيل إنه أكيد كمان القطاع الصحي واللي فيه عندهن هاي الهواجس. شو بنفع يعملوا؟ أنا يعني لليوم شُفت مثلًا، يعني منيجي أول إشي، أول كام شهر ما كان في حدا يسترجي يحكي حتى من يعني الكوادر الطبية والأطباء. خلّينا نحكي إحنا بس عن الأطباء حاليًا، من الأطباء الإسرائيليين ضد الحرب، ما كانش في هيك إشي. بعد بفترة، يعني بس خلال هاي السنة وآخر 2024 صار في يطلع عندك عريضة اللي وقع عليها أطباء ضد الحرب على غزة. وطبعا دائما لازم تشمل هذا إيش إذا ما بلشتش أصلا فيها، إنه هذا الإشي يعني لا يعود بالفائدة على المحتجزين، وهذا بيهدد حياتهم بالخطر. حتى منظمات حقوق الإنسان يعني بس الأسابيع هذا الأولى للحرب. نفس مسار كل الإسرائيليين، صح غادة؟ يعني بالضبط، حتى أنا هذا اللي أحكي هآرتس لك هيك. إياه. طبعا اوكي. هذا بقول لك حتى منظمات حقوق الإنسان هاد كان مسارها فاهم. مم. بالأشهر الأولى على الأقل. أم، ففي أكيد أنا متأكدة إنه في هذا الخوف، بس أنا بحس إنه هذا الخوف أكثر عند الناس اللي هي أصلا
يعني بينها وبين نفسها أو بينها وبين الآخرين. وهذا كمان موضوع، أنت بينك وبين عائلتك اليوم كحد إسرائيلي مش سهل تخوض بهاي النقاشات. وأنا مش بقول تعال نتعاطف معهم، هاي مشكلتهم يحلوها هم، بس يعني هذا إشي اللي هو موجود. بتخيل إنه اللي عنده هاي المخاوف والهواجس هو حدا اللي أصلاً معترف بينه وبين حاله إنه بالفعل إسرائيل تقوم بانتهاكات، وإنه بالفعل حجم هاي الانتهاكات أو يعني طبيعتها هو جداً كبير، لدرجة إنه اليوم الطبيب الإسرائيلي بده يخاف على مستقبله، على شو تعال نقول الخطوات الاحترازية اللي بده ياخدها، بحيث إنه ما يكون عليه هاي النقطة السوداء أو العلامة لو قرر بالمستقبل إنه بده يكون بمحل. وهذا بيجيبني أصلا لسؤال، شو هي شريحة الأطباء الإسرائيليين أصلا اللي موجودة بالمشافي؟ هل هن ينعدوا أكثر على اليمين الإسرائيلي؟ تعال نقول لو في يمين ويسار، خلينا نفترض إنه في يمين ونوعا ما يسار، أو حدا اللي هو ضد الإبادة وفئة اللي هي مش مع الإبادة. اليوم يمكن أسهل تكون أنت في عندك فئتين مع وضد الإبادة ومش يمين ويسار وغيره. طب أم، بدي هي أقول لك. هي هي تفضلي، هي رح لا، اجي احكي لها، بس احكي احكي لي أوكي. اخر شغله بس عشان بدي امسك الروايه. أمم، بجانب الروايه وبجانب نقابه الاطباء وبنفس الشكل اللي انت بتحكيه، كمان في اشي انه هم بدهم يقدموا روايه، بس هم كمان اطباء بيعرفوا حساسيه الحديث عن القطاع الصحي وعن الطب على مستوى العالم. يا فانت لما ريت يا بتيجي ريت. أنا بتقدمي، أنا مش متأكدة إنه اليوم هم بيعرفوا الحساسية. لما في عندك 100 طبيب إسرائيلي وقع على عريضة جاي بالضبط إحنا جاي مع اسالك. تفجير المستشفيات، وما حداش يعني حتى لا كان في عقاب ولا في عواقب، وكملوا يشتغلوا عادي ولا حدا سألهم سؤال. يعني مش، أنا مش متأكدة بصراحة. صح، بس ما بس كمان بس كمان هون يعني هذا سؤالي، انه هدول المية أمم، قديش الدعوة هذه طلعت من مبادرة شخصية او من مبادرة منظمة غير رسمية، بس عشان افهم كمان كيف الاشي. لانه اسرائيل كتير اشياء بتعملها حتى على مستوى عسكري، بتقوم بعملية أمم، اغتيال بس ما بتتبناها. بضل في أمم، ريكورد للاطباء انه احنا عملنا هذا الاشي واحنا ساهمنا أمم، بالمعركة، بس ما في ريكورد علينا على مستوى العالم. أمم، اوكي، يعني لاجل أمم، كتير اشياء. بس هذه الدعوات، سواء الحديث عن المعمداني، أمم، الحديث عن مستشفى الشفا، الحديث عن الدخول على المستشفيات، الحديث عن التبرير حتى فكرة الحصار الصحي أو حصار المرضى والقطاع الصحي ككل في غزة وضربه. أمم، أمم. الرواية اللي بقدموها هذه رواية رسمية، يعني بتطلع من نقابة الأطباء، ولا عم بيكون في مبادرات من مجموعة اللي ما أنت ما بتقدر تعتبريها ما بين قوسين رسميا إمم، بتبناها النظام الصحي الإسرائيلي؟ إمم. لأ شوف، يعني نقابة الأطباء آمم، تتصرف شوي أكثر بذكاء خلّينا نقول. يعني مهم. لمّا في ال100 مهم. طبيب اللي نشروا هذا البيان احكي لنا، أيوة هذا هو الذكاء، احكي لنا عن ذكاء الشغل لمّا تاعهم عشان إمم، نتعرف. لمّا في هدول الأطباء اللي عمالين وقعوا على البيان، وكان في كأنه يعني في تعال نقول شرائح بالمجتمع الإسرائيلي وضمن كأنه الأطباء اللي حسّوا إنه لأ هيك كثير، يعني هاي يعني زوّدتوها بهذا البيان. ففي كان أول إشي كان في أطباء لحقوق الإنسان اللي نشروا بعد بيوم يمكن بيان يعني ضد بيان الأطباء، وحكوا إنه من ناحية الأخلاقيات المهنة وما إلى ذلك. وعلى فكرة أنا كنت يعني بوقتها كنت بعدني بشتغل بأطباء لحقوق الإنسان، فكنت ضمن النقاشات والحوارات على، لأنه كان بعده جديد بالأشهر الأولى، وكان في خوف من شو بنفع ينحكى وكل هاي الأمور، شو بنفعش ينحكى، عشان كان في هجمات كمان اليمين والقوانين اللي يعني اللي بيتم تحضير لسنها. فكان في كأنه نقاش إنه كيف نحكي عن الموضوع أصلا. يعني الأشياء اللي هي كانت بديهية إنه واضح شو بتحكي أنت لما في أطباء بيقولوا إحنا مع هدم المشافي وإحنا يعني ندعم اللي يشبه هذا الإشي. فبقول لك يعني حتى منظمة حقوق إنسان اللي تعنى بالمواضيع الطبية وخارج النظام الصحي الإسرائيلي مش ضمنه، كان في تردد بكيف إحنا مم. بنقدر نحكي عن الموضوع لهاي الدرجة. عن جد كان في بدي أسميها تقييدات على الرأي، على حرية أو التعبير عن الرأي. فنقابة الأطباء بعد بكم يوم بعتقد إنهم حسوا إنه في
يعني لأنه كمان بالخارج كان في تداول لهذا البيان وانحكى عنه. أنا بعرف إنه حتى في كان مجموعات اللي عم بتحاول تتحرك للضغط على نقابة الأطباء العالمية، اللي نقابة الأطباء الإسرائيلية هي جزء منها، إنه تسحب الرخص للأطباء الإسرائيليين اللي وقعوا على هاي العريضة. طبعا أنا يعني في حدا اللي تشاور معه قلت لهم انسوا من الموضوع، مش رح يصير هيك إشي. يعني أول إشي لأني أنا مشتغلة قبل هيك على خطوات مناصرة دولية أمام منظمة الصحة العالمية، وبعرف خطهم السياسي وإنه بيحاولوا ما يتدخلوا بالقضايا المتعلقة بالسياسات الإسرائيلية في الأراضي المحتلة إلا بأشياء جدا عينية، فما توقعت منهم يعملوا إشي. والإشي الثاني مش رح يكون سحب لا ولا أي رخصة من إسرائيلي من قبل نقابة الأطباء الإسرائيلية. فيش هيك إشي رح يصير يعني الجو السياسي اللي هم كانوا موجودين فيه، أو جو الإبادة مش جو السياسة. بس شو صار؟ نقابة الأطباء الإسرائيلية نشرت بيان اللي هو يعني كثير خفيف، تعال نقول بلهجته إنه هذا الإشي مرفوض. قصف المشافي شيء اللي هو مرفوض. وأكيد أنا مش متذكر التفاصيل، يعني بتأمل إني يعني لا أختلق حسب شو كان جاي عبالي يكون بهذا البيان. بس بقدر أحكي إنه أكيد حكوا فيها حتى لو بتم استعمال المشافي لحماس بتكون كأنه استعمال المشافي لأهداف عسكرية، إنه قصف المشافي هو إشي اللي هو يعني مش مقبول. بتخيل إنه كان في هيك إشي. إمتى هذا البيان طلع؟ طلع بعد يعني خلال أسبوع يمكن من ما طلع بيان الأطباء نفسهم وخلص الموضوع هناك. هذا نن إيشو. مش بس هيك، يعني أنا بعرف طبيبي اللي واحد من الأطباء اللي وقعوا على على هذا البيان، هاي العريضة، هو يعمل معها مشرف على كمان 50% من المتخصصين اللي هن فلسطينيين في مكان عمله. واحد من اللي وقعوا، يعني هم نحكيش على أطباء اللي هن يعني فاشيين عنصريين. مش أنت يعني احتمال إني أنا أضطر أروح على واحد من المشافي لاستشارة هاي، قلت في واحد منهم هو احتمال جدا كبير بواحد من هدول الأطباء. فما صارش إشي، خلص الموضوع هناك. ومش بس هيك، أنا بعرف إنه حتى ما تم مواجهتهم لهدول الأطباء حتى من زملائهم لا الإسرائيلية ولا الفلسطينية بما يتعلق بوجود أساميهم ضمن الموقعين على هاي العريضة. بعرف في مثال واحد وبديش أحكي كثير تفاصيل لأنه ممكن يدل على هوية الناس اللي حكت معي بهذا المواضيع، وأنا هون يعني أؤتمن على يعني كل موضوع السرية، فبقدرش أعطي أكثر تفاصيل. لكن بقدر أقول إنه حتى كان في امتناع عن إنه يواجهون بهذا الموضوع. وليه؟ لأنه النظام الصحي الإسرائيلي من أول يوم كله، مش يعني في النظام الصحي الإسرائيلي بيقوم ب يعني حكيت انت اشي قبل بالبداية على انه هل في عن جد في كأنه زي النورمز او اشي اللي لازم يمشوا عليه بما يتعلق بنعالج كله هيك. حكيت لك لا، في على الجهة الثانية. النظام الصحي الإسرائيلي من اليوم الأول حط كل ما يتعلق معارضة، بدي أسميها، والأشياء اللي صارت هي يعني لا ترقى أصلا لمستوى معارضة الحرب، بس بدي أسميها أنهم حطوا كل إشي بتعلق بمعارضة الحرب أو التشكيك بالرواية الإسرائيلية المتعلقة بالحرب في غزة أو الإبادة في غزة، على أنه رح يتم مواجهتها في إطار قانون مكافحة الإرهاب، تمام، من الأيام الأولى للحرب. فحتى إنه حتى يعني أنا بعرف مثال واحد إنه في طبيب إسرائيلي اللي تضايق من وجود الأعلام بالمستشفى بهاي الكثافة. بعرفش، لا أنا بعرف هو يساري ولا لم يصوت، ما عنديش فكرة. تضايق من وجود الأعلام بهاي الكثافة. يمكن هو عن جد بآمن بالفصل ما بين الطب وما بين السياسة أو العيادة، فصلها عن كل إشي اللي هو خارجي لقدسية تعال نقول الطب. وتضايق من كثافة الأعلام واشتكى بشي مرحلة عن الموضوع، وكان في إجراء ضده إنه ما بنفع أنت يعني تحكي أو تتضايق من وجود الأعلام. فتخيل أنت، هذا بس هو طبيب مسكع، إسرائيلي. بس هذا مسكع.
على آه. الهامش يعني. والله مش عارف يعني انه يعني شو يعني حرب باي محل، بحس هيك في تعقيبات حتى بالاعلام الفلسطيني، بنجن اذا حدا استلمها وصدرها، يعني انه آه. طبيب اسرائيلي حكى كذا كذا. طب طبيعي يعني، هذا طبيب مسكع يعني، في حرب انت موجود وبلد قاعده بتتجيش بكل مكان، انه يعني شو راسك انت عشان تيجي هذا اللي ضايقك بكل المشهد الكبير يعني. بالضبط، بالضبط. عشان هيك باقول لك أنا باعرفش من أي محل، يمكن هو حدا نكدي يعني آه. بس وضايقه، باعرفش شو اللي كان هناك بالموضوع حساس بس. زيادة يعني آه. فحتى الطبيب الإسرائيلي يعني كان في إشكالية بإنهم يحكوا. هسا أنا باحكيش إنه الطبيب الإسرائيلي اللي يعني تعلم كول كان ضد الحرب بشي مرحلة، وبتخيل هذا الأصوات بلشت ترتفع أعتقد بعد بعد قصف المعمداني. هاي الأصوات شوي بلشت ترتفع وكل ما يتعلق باجتياح مستشفى الشفاء، لما بلش يبين إنه في إشي عن جد. إلنا إحنا كفلسطينيين من الأيام الأولى طبعا كان مبين للإسرائيليين اللي تعلم كل اللي بعد بنفع يعني شوي الواحد يقول إنه بعد عندهم حس إنساني. أخذ لهم وقت يعني فهموا إنه لا، في إشي هون كثير غلط اللي عم بيصير. في أنا باحكيش إنه ما كانش في يعني أنا باعرف إنه في مثلًا طبيب أو طبيبة اللي أنا باعرفهن اللي بيعرفوا إنه مثلًا هن عندهن موقف معيّن من حدا أو بدهن يشاركوا بنقاش وما كانوش غادرين، لإنه عن جد الترهيب اللي صار بداخل المنظومة الصحية للأطباء الفلسطينيين قديش يعني فرض كأنه خوف جماعي كان كثير كبير. فحتى اللي بده يحكي واللي متعود يحكي بطل يقدر يحكي كمواجهة مع زميله الإسرائيلي اللي حكى كلهم إرهابيين في غزة أو فيش مدنيين في غزة. حتى هاي المقولات ما كان في إمكانية عند الطبيب الفلسطيني إنه يواجهها بعد 7 من أكتوبر. بس كان في إسرائيلية أكيد. أنا يعني الإسرائيلي اللي كان مثلا بمنصب إداري وهو كان يصوت لميرتس مثلا حزب يسار بشي مرحلة بحياته، كان بعد ممكن يعمل هاي المواجهة مع الطبيب الإسرائيلي ويقول له إنه لا مش مقبول اللي بنعمل. بس حتى مفهوم. هذا بلهجة اللي هي اختلفت عن شو كان نوع المجادلات على الكل اللي كانت تصير قبل. طيب آم، أسأل، آه اسألني. انت جبت قهوة ومي وشاي عندك؟ عندي قهوة وشاي. انت اول شي شو وداك على هالمجال؟ شو خلفيتك اصلا انت؟ شو خلفيتي أنا؟ اللقب الأول بمصطلحات فلسطينية داخل اللقب الأول لأن هي ترجمة من البكالوريوس العبري آه. البكالوريوس. هو عمل اجتماعي من جامعة تل أبيب. واللقب الثاني الماجستير بالحقوق الإنسان والعدالة الانتقالية، وهاي قصة لحالها أصلا لأنه عملته بالجامعة العبرية وأغلب الكورسات كانت على الأراضي العيسوية اللي كنا نتعلم فيها عن حقوق الإنسان وعن نزاعات على الأراضي بين المغرب وصحراء. فهذا لحاله يعني بعرفش كيف عملته وكيف مرق. وبلشت أشتغل في منظمة أطباء لحقوق الإنسان بيافا، هي منظمة حقوق إنسان إسرائيلية بال2017. ومن هناك يعني بالبداية كان عملي بيتعلق بحرية الحركة في الأراضي الفلسطينية المحتلة بغزة والضفة الغربية، بالأساس كل ما يتعلق الحصول على العلاج والحق في الصحة بشكل أوسع والانتهاكات الإسرائيلية المتعلقة بصحة الفلسطينيين. فضمن واحد من الأشياء اللي كنت أشتغل عليها هو تصاريح العلاج للخروج من غزة للضفة ولشرقي القدس أو مستشفيات إسرائيلية، ومن الضفة الغربية للقدس مستشفيات إسرائيلية، ومرات كمان للأردن ودول عربية أخرى. وهذا الإشي جزء منه كان عمليا
أول إشي تواصل مع المستشفيات الإسرائيلية والأطباء داخل المستشفيات الإسرائيلية، بالذات لما كان في مرضى من غزة والضفة اللي علاجهم بمستشفيات إسرائيلية، وكان في مثلا طبيب اللي متابع حالتهن، وكانوا يرفضوا التصاريح، يرفضوا يعطوهن التصريح. فكان مرات الطبيب الإسرائيلي يحاول يتدخل بقرارات الجيش، وهذا لحاله موضوع كيف كانوا يحاولوا، كيف عمليات التدخل هاي كانت تصير. اللي بيعرف حدا بمناصب كأنه رفيعة بالمخابرات وما إلى ذلك، يعني هيك كان نوع التدخلات مرات. وجزء من شغلي كان كمان ثواني، يعني انت بالجانب الطب انت لقيتي حالك في القطاع الصحي، يعني جرتك الايام من 2017 مع الحروب المتكررة انك لقيتي حالك هون غرقانة. لقيت حالي غرقانة. أنا ما كانش عندي فكرة إنه بدي أضطر أتعامل أصلا مع بهذا الموضوع. وجزء منه كمان كان كل ما يتعلق بالمناصرة المحلية والدولية اللي هي عمليا. وهذا كان شوي، يعني أنا دايما كان عندي يعني ما كنتش آمنة إنه هذا إشي بيساعد، وكنت ضد إنه نشتغل بهاي الطريقة. بس بسنة من السنوات قلت أوكي خلينا نجرب، وكان كثير منيح لأنه هذا اللي أعطاني عمليا نافذة على النظام الصحي الإسرائيلي، وكيف عمليا كيف هو متواطئ أو شو أشكال التواطؤ يعني في السياسات الإسرائيلية متعلقة بصحة الفلسطينيين. ليه غادرتي؟ ليه غادر؟ أول إشي أنا كنت 7 سنين تقريبا بهذا الشغل. تنقلت، يعني كنت بالبداية مركزة مشروع حرية الحركة، وبعدين أدرت قسم الأراضي الفلسطينية المحتلة كله بما يتعلق بغزة والضفة، العيادات المتنقلة، كل كأنه أشكال الأنشطة المختلفة. كان في عنا بالشغل يعني بحث، كتابة ونشر تقارير، مناصرة دولية ومحلية، تطوع أطباء يعني في مشاريعنا المختلفة. ففي كثير كان له كأنه تشعبات. والكل فكر إنه أنا، يعني كل اللي بعرفوني وبعرفوا شغلي فكروا إنه أنا أنهيت عملي بسبب يعني 7 من أكتوبر وحرب الإبادة. لكن أنا بالفعل يعني قبل بقى كم شهر قررت إنه أستقيل، لأنه كنت يعني كثير تعبانة من الشغل نفسه، من طبيعة الشغل والعبء النفسي والعاطفي اللي يعني يترافق مع هذا الشغل، كمان ضغط الشغل نفسه اليومي. هذا كان سبب ليش تركت الشغل. ولكن أنا بقولش إنه ما كانش في مشاكل، كان في مشاكل كثير كبيرة، اللي يعني كان في دايما توتر ما بين وجودي أنا كفلسطينية ووجود غيري، لأنه هي يعني قضايا اللي بنواجهها كلنا كفلسطينيين في المؤسسات حقوق الإنسان الإسرائيلية. كان في توتر دائم اللي أنا بشوفه ما بين إن هالمنظمة تكون إسرائيلية وما بين إنها تعمل على حقوق الإنسان. وكان في يعني فترات اللي بنفع فيها هذا التوتر يخف أو تتعامل معه، وفي فترات اللي يتفجر في هذا التوتر. والسابع من أكتوبر وتعامل المؤسسات الإسرائيلية مع السابع من أكتوبر وما بعد هو كان يعني أشد فترات التوتر وتفجر هذا التوتر عمليا ما بين إنها مؤسسة إسرائيلية وبين القضايا اللي تعمل عليها. انت صرت فعليا يعني ايجنت لنا في القطاع الصحي، يعني بما انه فعليا هيك لما بتيجي بظن بواحدة من المقابلات اللي عملتيها يمكن كانت مع الناس، كنت حكيتي او اشرت لإشي، او اسامة وقتها اشار لإشي، انه لانك انت مش بالقطاع الصحي الاسرائيلي قدرت تعملي هذا الإشي، بس لو انك انت بالقطاع الصحي الاسرائيلي ما كنتيش بتقدري يعني تعملي اي إشي، ولا حتى هاي تعملي هذا البودكاست يعني. طبعا هاي كانت بالندوة ما بعد الندوة ما قبل إطلاق البحث، اللي كانت الكل كان منفعل فيها لهاي الندوة، لأنها كانت المرة الأولى. وهذا يعني شكر لمدى الكرمل إنه وفر هاي المساحة. هاي كانت المرة الأولى اللي فيها بنحكى بالعلن عن هذا الموضوع، لأنه كل قضايا الملاحقة اللي صارت كثير منها ما طلعش أصلا للإعلام، لأنه الأطباء خافوا من إنه هذا الإشي يأثر على فرص عملهم، حتى اللي تم يعني طردهم من أماكن عملهم، أطباء الممرضين الممرضات، يعني حتى ما توجهوا للإعلام لما يعني ظلموا كأنه أو بغير حق تم فصلهم من العمل، يعني فضلوا السكوت
على إنه يطلعوا يعني يحكوا على العلن أو للإعلام بهاي المواضيع، لأنه ممكن يأثر على فرص عملهم بأماكن عمل أخرى. فخلينا إحنا مش معروف مين إحنا اللي تم حضروا فصلنا. الندوة تبعتك؟ بالندوة كان في أطباء وطبيبات طبعا يعني مشاركة أنت مبسوطة فيها ولا أقل من المتوقع؟ لا، أنا كثير مبسوطة فيها، لأنه أجا يعني حتى إحنا عملنا بغرفة صغيرة، لأنه ما قدرنا نتوقع قديش رح يجوا، لأنه في خوف عند هاي الشريحة، خوف كثير كبير عند هاي الشريحة من إنها تكون يعني مشاركة بشكل أو بآخر بأي إشي اللي فيه عليه كأن في صفة سياسية بالنشاط نفسه. طبعا في اللي مسيسين وهيك، لكن الأغلب لا. وأجا أكثر من ما توقعنا، والصالة كانت ملانة، وفي ناس اللي يعني ما كان في لها محل تقعد. بس اللي أكثر من هيك هو الحوار والنقاش اللي صار ما بعد عرض كأنه المداخلات. كنا أنا وكمان أطباء 2، والانفعال الشديد والغضب الشديد علينا وعلى الأطباء وعلى المؤسس. يعني بفكر هي كانت أول مرة الأطباء عندهن مساحة إنه أول شيء في حدا شايفنا وشايف تجاربنا وبيقدر يحكي عنها. طبعا هذا بفضل الأطباء اللي سمحوا لي إني أنا أغوص تجاربهم ما بعد 7 من أكتوبر. وكان انفعال شديد شديد، يعني حتى النقاش اللي كان، يعني احنا اضطرينا بالقوة نوقف النقاش ونقول لهم انه خلص يعني مضطرين ننهي اليوم هذا اللقاء، بس رح نعمل اشياء اللي هي بالمستقبل. فانا سعيد انه وفرنا هاي المساحة. انا بعرف انه كثير صعب للأطباء، يعني بالمقابلات اللي عملتها في واحد اللي حكى لي بعد ما خلصنا المقابلة حس حالي كنت بجلسة علاج نفسي وأنهيت يعني، وكثير مرتاح بعدها. فكنت سعيد إنه وفرنا هاي المساحة، وكنت سعيد إنه كان في فرصة لتوثيق هاي اللحظة تعال نسميها بالعلاقة هاي الشائكة ما بين النظام الصحي الإسرائيلي والأطباء الفلسطينيين فيه. غدا أنا حكولي نفس الإشي وأنا بحضر للحلقة. يعني كمان في يعني 2 حكولي نفس الجملة، إنه هي التليفون كان ثيرابي، إنه في هيك فضفضة مشاركة. يعني ما صحيح. بيحكوا ما بيشاركوا ما بيعبروا، وبالنسبة لهم إنه في إشي رح ينعمل يوصل إشي ما هم موجود عليهم. هلا بس رح نيجي أنا وياك هيك ننم عليهم براحتنا. بس بديش أتجاوز قبل ما نفوت فيهم. بدي أشوف كمان كتير بنحكي إنهم بيتعرضوا للعنصرية كمان من زملائهم، يعني غير النظام الصحي. انسيني منهم هم، خليني حطيهم على جنب هلا. مش هم المركز. نرجع للطبيب الإسرائيلي كمركز بروفايله. إذا بدنا نعمل بيرسونا هيك وصف عام للطبيب الإسرائيلي، في أوصاف عامة انتبهت لها إنه هو بالضرورة ابن طبقة، يعني ابن طبقة اجتماعية ما، بالضرورة بده يكون معه مصاري لأنه الطب بكلف كتير وبطول كتير ليبلش يدخل مصاري. في تفاصيل لها علاقة بالمنح. ممكن تساعديني هيك نبني خارطة لشخصية الطبيب الإسرائيلي، يعني على مستوى اجتماعي وعلى أكثر من مستوى؟ أوكي. الطبيب الإسرائيلي بعرفش إذا بالضرورة، بس النسبة الأكبر بدها تكون جاي من خلفيات اجتماعية اقتصادية اللي تسمح لها إنه يعني تتعلم لأنه هو الطب غالي. الطب بعرفش إذا بالبلاد الطب غالي. المفروض إنه بسأل. لا، المفروض إنه نفس الإشي، بس عندك كثير سنين أنت عمليا اللي فيها بتقدرش بعد 3 سنين تبلش تشتغل، وعندك ستاج، ففي أكثر. بس وانت بصير العبء أكثر هو لما بتطلع تتعلم برا البلاد. وفي شريحة منيحة يعني فئة كبيرة اللي بتتعلم برا البلاد، إسرائيليين يهود وكمان فلسطينيين عرب. بس الفلسطينيين العرب أكثر طبعا بسبب العوائق اللي بتحطها إسرائيل قدام العربي الفلسطيني بالدراسات العليا وبالتعليم الجامعي والتعلم. بس يعني يعني النسبة كبيرة هي أصلا كمان داخل المجتمع الإسرائيلي الفئات الأشكناز اللي جايين من أوروبا، وفي اللي جايين من الدول العربية المزرحية مش الشرقيين.
اللي واضح إنه فيش معطيات على فكرة على هذا الموضوع، لكن هذا واحد من المواضيع اللي آم، يعني سائد النقاش فيها بالنظام الصحي الإسرائيلي، هو إنه الأشكناز طبعا هم اللي بتقلدوا المناصب الأعلى وعندهم فرص اللي هي أكبر للتقدم أو التقدم كأنه بالسلم المهني من الشرقيين. بس بدي أقول لك أنا حتى لأنه فيش معطيات على هذا الموضوع، بس من اللي أنا بعرفه وبشوفه من اللي انت بتعرفيه نسبة كبيرة هي أطباء، وكمان في منهم يعني كثار منهم اللي هن حتى كيف بدي أعبر عن الموضوع، هن زي ما هدول هي. اللي أنا كمان يعني كان لي شغل معاهم خلال عملي في أطباء لحقوق الإنسان، هم اللي بنوا الدولة يعني. تمام، هم من اللي بنوا الدولة، هم وأهليهم، يعني الأشكناز اللي أجوا وكانوا بالكيبوتسات وبالفعل بنوا الدولة وجايين من عائلات اللي هي يعني مش فاهم، عيد مقتدرة. الجملة. مين في هم؟ الأطباء الإسرائيلية اللي بمناصب يعني يعني رفيعة، قسم كبير منهم، واللي أنا كمان صار لي فرصة إني أشتغل معاهم بالفترات المتقدمة اللي هن صاروا فيها مناهضين للاحتلال تاع الكل، ما يعني ما عالجوا موضوع إنه هن صهاينة عمليا، لأنه موضوع الصهيونية والنظام الصحي الإسرائيلي هو جدا كمان متداخل ومتفاوت. بس تعال نقول إنه أنا انكشفت على شريحة اللي هي أول إشي اللي بمناصب رفيعة، اللي هن كمان كبار بالعمر. تمام، اللي هن يعتبروا حالهم يسار مركز من ناحية التصويت، خلينا نقول لمين بصوتوا عمليا الأحزاب الإسرائيلية اليهودية، اللي هن مناهضين للاحتلال أو ضد يعني الانتهاكات الإسرائيلية اللي بتصير. ومناهضة الاحتلال هي بأشياء يعني كمان يعني محددة وعينية، ولكن هن مع طبعا يعني هن كمان بيعملوا هذا الإشي كتير مرات من محل إنه بدنا نحافظ على دولة إسرائيل وعلى ديمقراطيتها، وعشان نعمل هذا الإشي إحنا يعني مجبورين ننهي الاحتلال، وبالأساس التركيز بيكون على كل ما يتعلق بالمستوطنات. هناك يعني هن باخذوا راحتهم، ممكن يحسوا حالهم كمان كثير يعني متطرفين حتى بكل ما يتعلق بموضوع المستوطنات. فبقول لك هدول هن اللي يعني معتبرين حالهم احنا اللي بنينا الدولة، الوطنيين اللي الوطنية تبعتهم بتصير بمرحلة معينة تتمثل ب إنه إحنا من ناحية تعال نقول ضد بناء المستوطنات، وضد المستوطنين بيعملوه بالضفة الغربية، وضد الحصار على غزة. هاي عادة المسميات اللي بيحكوا فيها. أو ضد كمان الوضع الإنساني اللي تخلقه إسرائيل بسبب الحصار في قطاع غزة. ولكن إحنا طبعا يعني بنعمل هذا الإشي من محل وطني، والوطني هو لأنه إحنا بدنا شايفين إنه إسرائيل عم تتدهور لا محل سيء، وبدنا إياها ترجع للأيام الحلوة تبعت إسرائيل لما قامت الدولة أوكي. وأول ما بنيناها. تمام، هذا في مجموعة كبيرة اللي هي كمان الأكبر بالعمر من هذا الأطباء اللي جايين مع هاي النظرة وهاي الخلفية. غير هيك في الأطباء اليوم الشباب الأكتف اللي موجودين. هذا اللي عم بفكر فيه. بعرف غادة، أنا يعني عرفت شغلة إنه مم. كمان مثلا على المطار بشغلة ما، بقصة ما، في يعني بوضعيات رسمية بكون في لهم تسهيلات. مش قادر أفهم إذا المجتمع هو بتعاطى معهم باحترام أو بقدر عملهم، ولا المؤسسة بحد ذاتها بتقدر دورهم كثير. يعني حتى اللي كنت لما سجلت حلقة على موضوع الجريمة، فقعدت مم. أبحبش، لقيت إنه في يعني عائلات بتستثمر في أبنائها بالعمل بدراسة الطب أو دراسة المحاماة، لأنه هذا بيعطيكي مكانة، يعني مكانة اجتماعية ما داخل المجتمع. وشيء تاني مم. جوا الحكومة، لما أنت بدك تروحي على قضاء تحكي إنك أنت طبيبة، يعني مم. بتم التعاطي معك بشكل مختلف. هذا المستوى اللي بدي تساعديني أشوفه.
طبعا يعني هذا الإشي صح، وهذا الإشي صح للإسرائيلية وللفلسطينية العرب هون. يعني حتى موضوع استثمار، بدي أجاوبك على سؤالك بس مهم إلي أقول هذا الشيء، موضوع استثمار بس جاوبيني العائلة. بدي تنسيش. أجاوبك من ذكرته. موضوع استثمار العائلة بالطبيب العربي الفلسطيني، حتى لو ما عندهم يعني المقدرة الاقتصادية على هذا الشيء، هو أكبر بكثير عند الفلسطينيين العرب. عشان هيك ممكن يبعثوهن على رومانيا وأوكرانيا ومولدوفا وملان أسماء يعني لدول، ويتحملوا عناء هذا عمليا المشروع هذا الاقتصادي، لأنه استثمار. لأنه بعدها، وهذا مرتبط كمان كثير ليش الطبيب الفلسطيني بيسكت وبيقدرش يحكي، لأنه هو بعدها بده يرجع وبده يرفع مكانة العيلة كلياتها اجتماعيا، لأنه أنت الطبيب اليوم هو ستاتوس اجتماعي وبرضه اقتصادي. فهون بنهي أنا موضوع الطبيب الفلسطيني. مسجلها لأنه بدنا نجي لها هاي. بس جاوبيني على الإسرائيلي. إيه... اوكي، موضوع التسهيلات لإلهم، اذا في شيء اللي هو رسمي من ناحيه التسهيلات انا هاد بعرفش فيه، بس اكيد يعني في المعلمين عندهم تسهيلات معينه، في الاطباء عندهم تسهيلات معينه اللي هي بالمطارات بالمولز وبكل ما يتعلق بعمليا الشراء والاستهلاك، انه في عندهم تسهيلات او اشياء اللي هي مخفضه وكل هاي الامور. ففيش شيء هون انا على الاقل اللي بعرفه اللي هو مميز لهاي الشريحه، الا اذا انا في اشياء اللي بعرفش فيها وفي اشياء انا طبعا بعرفش فيها. أسأل أسئلة صغيرة. دقيقة، بدك تقطعها بالأفكار. لا جاوبيني عليه، بس لأنه أنا بدي يعني إذا حكيتي لي ما بتعرفي بدي أسأل أسئلة صغيرة عشان نتساعد نجاوبه. بس إذا أوكي، عندك بدك تجاوبيني تفضلي. لا خلص اسألني السؤال. مثلا في القاضي لما بيجي مم. له أي قضية ما بكون فيها واحد خلفيته طب أو طبيب، هل في له يعني آه، ما أنا هذا اللي القاضي جاي بيتعامل أجاوبك معه باحترام عليه. أكثر؟ أنا هذا ممتاز، اللي بلشي اعتبريني. جايته. تفضلي أوكي، تفضلي. مليون بالمية. يعني وبدون حتى ما أتردد، وبديش معطيات ولا بدي إحصائيات لهذا الموضوع. يعني عشان هيك اصلا يعني بدي اجيب انا امثله من اللي انا يعني اشتغلت وبعرف. عشان هيك في عندك مثلا، كنا مثلا بمره من المرات قدمنا التماس، فيش التماس احنا قدمناه بوقتها باطباء لحقوق الانسان، وما كانش في توصيه موقعه من شي طبيب مع اسم يعني برن رن المنصب اللي له، طبعا اسم اشكنازي من اللي بنوا الدوله بروايتهم اللي بنوها، لأنه هذا الإشي كثير بيأثر. ومش بس هيك، حتى التعامل اللي كان مع الجيش، لأنه لما أنت بدك تشتغل على التصاريح وتجيب تصاريح وكأنه تواجه الرفض اللي من الجانب الإسرائيلي اللي هو عمليا رفض الجيش والشباب، لما بيكون في عندك أنت توصية من طبيب إسرائيلي حتى لو هو بيعرفوش للمريض وبكتب لهم أنا الطبيب الفلاني وبقول إنه كثير مهم يحصل هذا المريض على العلاج، وإنه هذا العلاج مش موجود، تعال نقول بالضفة وغزة، لأنه واحد من المعايير كانت إنه العلاج مش موجود عشان الفلسطيني يقدر ياخذ تصريح على أساس إنه في عن جد معايير بالموضوع. كان هذا يعني كثير يأثر على قرار الجيش إما يعطوا التصريح أو لا. لما كان في مثلا لجان بالكنيست اللي بدها تخوض بمواضيع معينة، اللي مثلا جمعيات حقوق إنسان أو جمعيات أخرى اللي ممكن معنية بموضوع اللي بتعلق بالفلسطينيين وغير، بس أنا بدي أحكي من تجربتي من اللي بعرفه على هاي اللجان. لما بيجي طبيب وكان بموضوع الأسرة بقضايا معينة اللي يعني تم تداولها بلجان بالكنيست، لجان معينة، أو بالتماسات اللي قدمت لمحكمة العدل العليا، إن كان بموضوع الكورونا بتذكر بكل ما يتعلق بالتطعيمات وكيف الإشي بيأثر على الصحة الجماهيرية تبعت الفلسطينيين، وإنه الفيروس يعني فيش ما بيعترف بالحدود وكل هاي الأمور. يعني كان إلزامي، لا إحنا يعني كنا نتوقع إنه عشان يكون في احتمالية أكبر لأنه يصغي أصلا هذا اللي قبالك، إن كان جندي ولا حدا بالمخابرات الإسرائيلية أو قاضي، بدك يكون في عندك كأنه هاي الختم
من طبيب اللي هو إسرائيلي طبعا. إنه بيفرق طبيب عربي ولا طبيب إسرائيلي، الكريديبيليتي يعني أعلى لما بيكون الطبيب إسرائيلي. حتى أكثر من هيك، يعني في أطباء اللي أنا بعرفهم بغض النظر نواياهم كأنه يعني مفروض نوايا منيحة، اللي بيروحوا على الضفة كل أسبوع مع العيادات المتنقلة على القرى اللي بوصلهاش أطباء وفيش عندهم كأنه منيلية العلاج. يعني في عوائق اللي هي إسرائيل طبعا عاملتها والسلطة مرات يعني لأسباب أخرى. يعني هدول الأطباء اللي كان مهم لهم، وبنحكي على هذا البعد الإنساني عمليا، مناهضتهم للاحتلال هي كانت كثير من هذا المحل الإنساني ومع التركيز على الإنساني. ولما كنت شوي تحكي معهم على السياسة خلص أنت ضيعتهم أو ضيعوك. كانوا كثير كمان يحكوا بهاي المحلات إن كان باجتماعات ولا بلجان عن خدمتهم العسكرية وعن قديش قدموا للدولة وعن مين بيعرفوا بالمخابرات يعني هذا التداخل دائما كان موجود. وكمان عشان انت تكون كل يعني بتزيد الكريديبيليتي تبعتك وانت تحكي عن الفلسطينيين، ودائما كان المدخل هو الإنساني والتعاطف يعني كأنه حرام الفلسطينيين. كان يزيد كل ما انت كمان شددت وركزت على الخلفية أو الريكورد العسكري تبعك. اوكي، انت فاجأتيني انك خلصتي. أنت متوقع إنه أنا أشطح على موضوع إضافي، بس لا، لا حسيت إنه لا، أنا لازم أخذ نفس. لا، خدي نفس. انا كنت اسال اسئله صغيره كمان، مثلا على مستوى، يعني واضح لي التداخل هذا كله، حكيتي لي على مستوى مم. القضاء، على مستوى المطار. اذا انت يعني هل بحرب مثل هاي كمان عم بيكون التعاطي معك انك انت ضمن مهمه ما موجوده، فطوال الوقت بدهم يسهلوا امرك. مثلا في المطار بيسهلوا امرك، شرطه اذا وقفتك انت رايحه على مستشفى بمشوكي. بس عشان افهم هذه آه الصوره، آه المزاج آه العام اللي موجود. آه اوكي، هذا الاشي طالع من مكان تقدير اجتماعي مثل الاشي اللي احنا بنحبه الفلسطينيين والعرب، انه يعني هذا دكتور فمهم فمشوه، ولا احترام وتقدير لعمله في القطاع الصحي، او من وعي باهمية القطاع الصحي ككل؟ أنا بعتقد على الجهتين. أول إشي أنت لما بتكون طبيب وإذا بتكون متخصص أو مختص بموضوع معين ومدير قسم ومش عارف شو، أنت بالضرورة كمان اقتصاديا ب يعني رتبة عالية، تمام. مم. وبيجي الإشي دايما مع بعض، اقتصاديا أنت بمحل أعلى واجتماعيا أنت كمان يعني في عندك هذا الستاتوس بسبب أنك أنت طبيب. بالإضافة كل هذا سردية الطبيب واللي بيعالج وبالحروب وبيعالج الناس وبالكورونا اليهودي والإسرائيلي، وحتى إذا وصل الإشي للعرب الفلسطيني فكان بالحري على الطبيب اليهودي الإسرائيلي. هو يعني في له وزن وفي له ثقل كأنه المجتمع الإسرائيلي، ومش بس بالمجتمع الإسرائيلي، حتى بالإعلام الإسرائيلي. في احترام لإلك لأنك أنت طبيب بسبب المكانة الاجتماعية والاقتصادية وخدمتك للإنسانية وخدمتك كمان للناس. ففي هاي الهالة كأنه اوكي. حوالين الطبيب الإسرائيلي والفلسطيني كمان. يعني أنا واحد من الأشياء اللي أنا يعني لما بحكي على ميزة الطبيب الفلسطيني غير المكانة الاقتصادية والاجتماعية اللي المجتمع الفلسطيني العربي بيعطي إياها، المجتمع الإسرائيلي كمان بيعطي مكانة للطبيب الفلسطيني العربي غير، مش لنفس الأسباب اللي المجتمع الفلسطيني العربي بيعطي إياها، اللي ولا حدا ولا أي فلسطيني ثاني بالداخل بيحصل عليها. وهاي هي واحدة من الميز، وكمان هاي هي واحدة من، أنا حسب رأيي، مصيدة للطبيب الفلسطيني اللي تنزع السياسي أو الصفة الوكالة السياسية عنه وبتخليه بس طبيب عربي، أو كأنه اعتراف بمهنيته. هاي يعني واحدة من، أنا برأيي مم. هي مم. مسيدة للطبيب الفلسطيني العربي. فمثلا أعتقد أسامة طنوس كمان كتب مقال مرة عن الموضوع، إنه في اعتراف
يعني يعترفوا فيك وبيقدروك. المجتمع الإسرائيلي اللي هو جاي من ناحية كيف بيتم تصويرك أنت كطبيب عربي فلسطيني بالإعلام، وكمان من ناحية المرضى. يعني أنت كطبيب عربي فلسطيني، غير طبعا الحالات العنصرية اللي ممكن يواجهها مرات الطبيب العربي الفلسطيني، بس بالعموم التجربة هي إنه أنت عايش بواقع وبسياق اللي العربي الفلسطيني فيه مهمش، يتم إقصائه من كل إشي اللي هو إسرائيلي، لأنه الهوية الإسرائيلية يعني كل إشي اللي هو إسرائيلي يهودي هو المهيمن عمليا بالحيز العام. فأنت كفلسطيني عربي بغض النظر مين أنت وشو خلفيتك، بالأساس تجربتك هي الإقصاء والتهميش، بغض النظر كان بدك تكون جزء من هذا المجتمع أو لا. يعني مش هذا السؤال، يعني في منا اللي بدناش نكون جزء من هذا المجتمع، ولكن بكل الأحوال إحنا بنحسه لهذا الإقصاء والتهميش. وبتيجي أنت كفلسطين عربي كطبيب عربي فلسطيني، يمكن الفئة الوحيدة اللي بسياق واقع الإقصاء والتهميش بيتم الاعتراف بجزئية كأنه من هويتك. وهذا للأسف بواقعنا في الداخل له وزن كثير كبير. انت شو قصتك مع فلسطين؟ امتى تفلسطنتي؟ امتى تسيستي؟ او خليني إيه. ارجع للنشأة بالاول. اصلا شو الحادث اللي بطفولتك بنشأتك عملت او بلشت يعني تأسس للفلسطينية اللي انت موجودة اليوم، تخليكي اكثر اشتباكا؟ إيه. ولا هذا السؤال، حاسة إنه من وين أبلش، لأنه هي هيك لا، من الصورة زي الأولى، الصورة الأولى. تناثرات. لا لا، أول شيء وأنا أحضر يعني وأنا عم بحط اللابتوب وهيك عشان أحضر للحلقة، انتبهت على الصور اللي وراي وعلى حنظلة. تمام. مم. وأنا شايفة مقاطع من الحلقة بعد ما حضرتهاش، يعني ما سمعتهاش، مع أستاذ سليم مم. عن هوس الشتات بالهاي. فطلعت هيك وقلت، اتذكرت انه انا واصحاب كثير مرات بنضحك على هاي الفئة من فلسطينيي الداخل اللي عايشين هون. تمام. بس في اشي فيه يعني كأنه على المستوى العاطفي مش المادي ولا الواقعي، هو في اشي بيشبه فيه الفلسطينيين اللي مش قادرين يجوا على فلسطين، إن كان بالشتات أو اللي بالضفة الغربية وبغزة اللي حابينه، يعني بيحكوا معنا وبنحكي معهم على حيفا ويافا وكل هاي الأمور. فضحكت، يعني بنضحك إحنا كتير مرات على هاي الفئة من الفلسطينيين الداخلي اللي مثلا أنا عندي برضو فيزيت بالستاين. تمام. نحنها مش مبينة بالخلفية لأنه شو فيزيت بالستاين وأنا فيها، يعني مش حاطتها هون. فبنضحك لأنه إحنا هون بالداخل، وبس في إشي بالنفسية تبعتنا اللي هي متواصلة كأنه مع تجربة ومع رغبة الفلسطيني اللي إحنا يعني بعلاقات صداقة وغيرها معاه، وبنعرف كأنه هاي الرغبة بإنهم يجوا على فلسطين ويكونوا فلسطين، وبيحاولوا يشوفوها من خلالنا ومن خلال وإن إحنا عايشين والفيديوهات معنا وتجاربنا وهيك. ويعني دائما بحكي هذا الاشي لما بنحكي على إن كان مع أصدقائنا اللي خارج فلسطين أو اللي هون، إنه وهذيك المرة كنت بحكي مع حدا إنه أنا عن جد بمثلش الداخل ولا بمثل فلسطينيي الداخل انت امتى طلعتي من باكا بهاي الغربية؟ النفسية. أول إشي على وين أنا وفلسطين، أول إشي أنا من الباقة الغربية، بالمثلث. للي بيعرفوش الجغرافيا في الداخل الفلسطيني، عاملين داخل الخط الأخضر أو الأراضي المحتلة عام 48، فهي قبل 48 كانت بقضاء طول كرم، يعني جدار الفصل باقة لحد 2000 الغربية كمان يعني ضلت الناس تروح وتيجي. ضلت صح. آه. فأنا أنا في عندي صورة من بعرفش بأي جيل كنت، يمكن كنت صف رابع أو خامس، اللي فيها كان في حاجز عسكري، حاجز يعني للجيش بين باقة الشرقية وباقة الغربية، اللي هي عمليا أنت بعد الحاجز بتمشي شوي ولا أنت بباقة الشرقية.
وبتذكر إنه كنا نمركو إما لأنه بدنا نروح على باقة الشرقية، وأنا كنت صغيرة عن جد، يعني بعد سنين طويلة رجعت هاي الصور أتذكرها. أنا كنت ناسي أصلا. أنا في بيوم من الأيام بعد ما طلعت من باقة الغربية للتعليم ورجعت بعد كأنه ب10 سنين على باقة الغربية أسكن كأنه رايحة كنت أشتري إشي من شي محل، وبالصدفة شفت جدار الفصل العنصري اللي أنا أصلا ناسية. ناسية إنه موجود في باقة الغربية. أنا كنت يعني كان في سنين اللي أنا نسيت تماما إنه في جدار فصل هالقد قريب من بيتنا، يعني 5 دقائق جدار الفصل. فأنا بتذكر بعدين يعني رجعت لي هاي الصور اللي فيها إحنا كنا نمرق الحاجز لما بدنا نروح على باقة الشرقية. أو في إلي عمتي اللي هي جوزت قبل 2000، فجوزها بشي مرحلة غدر ياخد الهوية الإسرائيلية وساكنين اليوم يعني بباقة الغربية. بس جوزت جوزها كان من عتيل، فإحنا كنا نطلع من خلال الحاجز لعتيل. فعندي هاي وطول كرم لأنه كمان قريبة علينا هاي تعال نسميها المدن والقرى الفلسطينية. ففي هاد بالطفولة وبشي محل يعني بشي مرحلة انتسى أنا انت بس عندي. ثواني انا بدي اوقفك هلا في آه. الراس اللي قاعد بحلل، بحط آه. اطار نظري للحادثه اللي مرق فيها. زي دايما. هذا فأنت سؤال مرفوض، هذا وقفني. سؤال مرفوض. هذا بنفعش. احنا في قصة إنسانية صارت، حادثة محددة هلا وانت قاعدة بتحكي عنها، بتتذكريها كبني آدم كإنساني عادي، كل حدا صار معه، يا اما شدت عليها او صارت معك بشكل مباشر، خلقت عندك على فارق بالهوية على فلسطينيتي. على فلسطينيتك، يا اما اكثر يعني اكثر رفضا للاحتلال، او اكثر يعني انتماء انه ارتباطا بفلسطين، يعني هيك. يعني بدي إنه ما يعني مش راح أتفق معك إنه في حدث لا هذا عيني. هذا مش نقاش، هذا مش هذا سؤال ضع هذا دائما. أنت بدك جواب بكل الأحوال حتى لو هذا بدي ريكوايرد، أخترعه. هذا على جوجل فورمز موجود مثبت في تقارب ريكوايرد فوق، بدك تجاوبيه. هلا بعدين انه ما في حدث في سلسله من الاحداث بعرف، وبعرف مم. انه ما في حدث اللي بيخلق هذه الهويه لانه هي تراكم، يعني واعي مم. لهذا الشيء. بس في الكسر لفكره انه كان ممكن يكون المسار مختلف لولا الحوادث اللي كتير اللي بنمرق فيها او بنشهد بنمرق فيها، اللي بتغير من مسارنا، من منطق تفكيرنا اصلا بكل هويتنا وغيرها. عم تصعب علي السؤال. طب اعمل لي استثناء، يعني بصيرش انه بدي احكي لك على شغله. اول اشي في مرحلتين، تمام؟ مش مرحله واحده اللي فيها ما عملت فلسطينيتي. استثناء انا عشان تبلش تحكي عن المرحلتين. لا ما عملت انا الاستثناء، يعني اذا مش مستحضرة ولا اي اشي يعني استبعد. لانه فيش عن جد، او انه اوكي، انا يعني انمسح لا الاشي هو من في ذاكرتي. هو في، بس اذا انت فعليا ما بدك تشاركيني يعني لا فبتكوني لا، اول مش انه ضيفة. ما بدي، لا مش ما بدي اشاركك عن جد، لانه فيش حدث عيني اللي وين انا شفت بقدر الاحتلال انت اتذكره. اول مرة؟ وعرفت انه احتلال. وينتا؟ يعني شو الاشي بت... اللي خلاك اه تسألي بدك شو هذا تعرف. فعرفتي مشهد مش احتلال؟ بالضفة مش بالضفة وين؟ ومش الجيش. ب... بالداخل وأنا صغيرة، كل ما يتعلق بتجربة تفتيشنا وإحنا داخلين للشوبينج مول، أو خوف أمي لما كنا نمرق الشرطة عن مثلا سيارة شرطة اللي هي برا البلد واقفة وإحنا بدنا نقطعها. هون أنا بلشت أحس، وكانت بجيل جدا صغير، إنه إحنا مختلفين عن البقية. إحنا كعرب، كأم اللي هي مسلمة مع حجاب وكل هاي الأمور. في إشي بالتوتر اللي كان يحسوا أهلي. وبتخيل هاي السنين اللي كانت يعني خلال الانتفاضة الأولى والثانية. أنا إذا بدي أتذكر الجيل اللي أنا كنت فيه، اللي طبعا كانت تتأثر علينا في الداخل. في إشي بالتوتر اللي كنت أنا أحسه كطفلة عند أهلي لما إحنا خلص طلعنا من الباقة الغربية، وصار في هذا اللقاء اللي ممكن يصير مع اليهود الإسرائيلي، مع الشرطة، مع الأمن اللي موقف وبده يفتشنا، ورح يكون تفتيشنا مختلف عن الآخرين لأنه إحنا عرب. وكان بوقتها أنا حتى
بمرحلة أكثر متقدمة أجت هاي الهوية الفلسطينية، يعني إنه كانت بالفطرة لأنها موجودة عندنا كلياتنا، بس بمرحلة أكثر يعني متقدمة. هناك أنا بلشت أحس، يعني كنت أعرف إنه في إشي اللي هو مختلف. وأنا في حادثة بتذكرها، هسه تذكرت هذا الإشي. في حادثة بتذكرها خلال الانتفاضة الثانية إذا أنا مش غلطانة، اللي كنا فيها إحنا بمنطقة بالضفة الغربية، كمان ما بتذكر المنطقة اللي كنا فيها، بالسيارة مع أهلي. وهذيك وكان في يعني شباب فلسطينيين اللي براجدوا، مش برشقوا الحجارة، براجدوا حجار. وكنا إحنا يعني دخلنا بهاي العركة يعني كسيارة، اللي يعني برضو مش واضح كان إنها فلسطينية بتخيل. وحاولنا كأنه نطلع من هاي المنطقة وبس. يعني ما يعني بتذكر إنه كان من ناحية في إنه أنت بدك تطلع من هاي من الخطر، بس من ناحية ثانية فيش هذا متضايقين كأنه من هذا الإشي اللي بيصير. وأتذكر إنه يمكن سألت أهلي بهداك الوقت، ويعني كنت فاهم إنه في إشي اللي بيصير، وإنه فلسطينية وإسرائيلية واحتلال وكل هاي الأمور. فهاي كانت كمان واحدة من يعني من الأشياء اللي أنا أوكي كنت فاهمة أكثر إنه في احتلال. بس عن جد التجربة الأساسية اللي يعني اللي خلتني أحس إنه في إحنا وهمي، هي تجربة، يعني تجربة أبسط من هيك، اللي هي تجربة عائلة عربية فلسطينية اللي بتحس من الآخر وبتعرف منه هان تحليل عن جد. بس وأنا صغيرة عن جد يعني هذا الإحساس أنا عم بعطيه كلمات، بس إنه هي تهديد على على الباقيين. ولفترات طويلة لحد ما أنا يعني، وإنت كطفل ويعني بتقدرش تدافع عن حالك، فأنت كثير كمان متعلق بأهلك، شو بتكون أنت حاسس إنهم حاسين، أو كيف بتكون ردات فعلهم في إشي اللي يعني بخليك مستضعف أكثر، لأنه مش أنت اللي قادر تدافع عن نفسك. ففي هذا التوتر اللي أنا كنت أحسه، اللي كان منه أنا أفهم كمان إنه في إشي، في خطر علي أنا كمان كحدا اللي هو بهاي المواصفات أو ومن هاي المجموعة. وهو إحساس اللي يعني لليوم برافقني أنا، بس ما عنديش معه مشكلة. يعني حتى بعد ما أنا كبرت ورحت على الجامعة وانفصلت شوي عن أهلي، وصارت عندي كأنه التجربة العاطفية اللي مختلفة عن هم، كيف شو الأشياء اللي بتوترهم وشو الأشياء اللي بتخوفهم، ضليتني طبعا أنا أحس إنه الآخر حاسس تهديد مني، إما بسبب شكلي أو اللغة اللي حكيت فيها أو هاي الأمور. بس بطل اليوم يفرق مع إنه هو حاسس تهديد مني، يعني هذا بطل أحس التوتر، لأنه أنا أصلا يعني مش مهتم إنه هو حاسس بهذا الإشي بسببه. إيه، فيمكن هاي هي ممنون التجربة لك والله، أعطيتيني إجابة، شكرا. بعد لا لا عناء غد، شديد. لا بس أنا بدي أحكي لك إنه أصلا شكل الإجابات لهذا السؤال يعني مم. دائما، لأنه الافتراض أصلا ما يعني إحنا ما بنفكر فيه يعني. بس دائما لما مم. باجي بطلع بسأل أصحاب يعني قبل حتى تقارب في أوروبا، في أمريكا، في حتى في الضفة، في مم. الإشي اللي إحنا بنقول إنه لا إحنا دائما هويتنا شغالة. هو مزبوط إنه يعني إحنا دائما هويتنا شغالة بالمجاز وبالشعر، بنقول يعني كبرنا ورضعنا حب فلسطين. بس مم. يعني هذا إذا بنكبه على الزبالة كله، في قصة عينية أو قصص اللي عملت هذه الأشياء، الفوارق بالعلاقة مع حالنا والعلاقة، وعملت هذا التراكم اللي موجود. بس بدي ما هو أسألك كمان سؤال بنفس بتعلق، السياق. يعني بتعلق انت يعني من اي خلفية واي عائلة جاي طبعا وشو طبعا كانت. طبعا يعني طبعا في ناس اللي طبعا. فلسطين كانت حاضرة اكثر وهي ببيوتهم. يعني انا الإجابات مثلا هالقد صغيرة، يعني هي حرفيا مم. الإجابات إنه في حدا عايش في الضفة، كانت في اجتياحات، بس صورة محمد الدرة هي اللي عملت له القصة. يعني في قتل مم. كان حواليه، بس صورة محمد مم. الدرة هي اللي عملت القصة، يعني طبعا. عملت المشهد. مم. بدي أسألك بذات السياق، ومع إنك أنت يعني اشتغلتي في مؤسسة اللي هي يسار أو يسار إسرائيلي ما بين قوسين، يعني حبيت تصنيفك إنه هلا بطل يسار ويمين، هلا مع إبادة أو ضد الإبادة يعني بهذا الشكل. هي من بس بدي زمان يعني، أسألك، في مش عن جد يساروا يمين، بس فاهم لما صارت فاهم الإبادة سهل علينا نعمل الفئتين هدول اللي مم. كنا. مم. بس بدي أسألك فعليا بالحديث عن الأطباء العرب، مم. تمام؟
يعني اللي شفته والتركيز على إنها فئة مظلومة وفئة مضطهدة وفئة تعاني وين شفته؟ بشكل عام. يعني بالحديث لما إحنا بنشير لأنه هم شو قاعدين بمركوا، هم شو قاعدين بيعانوا، هيك مم. في هذا الجانب من الحديث على إنهم يعني بتعرضوا لضغوطات وبيضطهدوا وبتعرضوا للعنصرية، وهيك طوال الوقت الإشارة، يعني مم. الإشارة لإلهم. بس بدي أسألك أصلا بالأساس هدول كمان مثل ما عملنا بروفايل إحنا للمجتمع الإسرائيلي، إذا بدي مم. أجي أعمل للمجتمع العربي حتى بالأنظمة العربية القامعة بتلاقي الناس بتقول تروحش علوم سياسية، تروحش على المجتمع، دخيلك روح على الطب، يعني في كارير هون مصاري بتعملها وأريح لوجع الراس وغيره. في جانب نزع كيف انت حكيتي اللي هو في يعني نزع للسياسي عن المجتمع في مناطق ال48 باتجاه الذهاب لهذا النوع من التخصصات، مم. واللي هو بتعرف الطب يعني إشي بجر التاني، تخصص ما بخلص تعليمه ودائما بضل مربوط بالشيء الأكاديمي الإسرائيلي أو بالقطاع الصحي الإسرائيلي، مم. ولاحقا الامتيازات المالية كمان بتقيده أكثر وأكثر. وأنا عن جد بحكي لك إنه ما شفت في 48 يعني ما صار معي ما استصعبت إني أستضيف أو أحضر حلقة غير لقطاعين: قطاع الأكاديمية الإسرائيلية وقطاع الطب، يعني حتى بالتحضير للحلقة. أكثر ناس عندهم أشياء يخسروها كمان. احكي لي عن هذه النزعة اللي انت حكيتيها قبل شوي، يعني انتزاع السياسة او نزع السياسة عن هذه الشريحة. شوف، هو كان يعني كان في قرار من آه، أو سياسة خلينا نسميها بسنوات الستين إذا أنا مش غلطانة. لا لأنك يعني تسوق الفلسطينيين في الداخل لا مواضيع اللي هي طبية ومش مواضيع العلوم الاجتماعية والإنسانية، لا ضرب الحركة الوطنية السياسية وخلق نخبة جديدة اللي هي اقتصادية ومش سياسية. فهي كانت سياسة من سنوات الستين اللي يعني كانت بتوصية المخابرات الإسرائيلية لا يعني تقويض كأنه الحركة السياسية في الداخل وخلق النخبة هاي الاقتصادية اللي بالأساس هدفها هو أنك أنت يعني تنزع أو تضرب الوكالة السياسية عن الفلسطينيين في الداخل. وهذا الإشي كمان قال إنه لازم يكون في تسهيلات لا قبول الفلسطينيين العرب في الداخل لمواضيع طبية اللي هي عادة بدها كأنه شهادات وعلامات اللي هي أعلى من العلوم السياسية والاجتماعية. وعلى فكرة لليوم في بكل ما يتعلق بأصلا إنك أنت تدمج قديش أكثر فلسطينيين من الداخل في التعليم العالي، كل مرة بيكون في بدي أسميها توترات سياسية تعال نقول أو حروب اللي فيها الداخل نوعا ما ينتفض أو بحاول ينتفض، بتجيك قرار حكومي جديد برقم بعرفش، كل مرة في رقم جديد لا اللي بيكون في توصيات كمان اللي هي بيكونش بس قرار حكومي، ما انت عندك يعني لجان اللي كمان تعمل هاي التوصيات think tanks كأنه إسرائيلية اللي بتقول إنه من مصلحة إسرائيل القومية إنه تشرك يعني تحط ميزانيات لدمج الفلسطينيين بقطاعات عمل معينة في الداخل، إحنا نحكي الفلسطينيين في الداخل أو بالتعليم العالي لا هم بسموها كأنه التقليل من فرصهم أو إنك أنت يعني تقلل من عدد الشبان بالأساس اللي بيشاركوا بأعمال تخريبية كيف هم بسموها. يعني مثلا بعد أحداث أيار أجت خطة 550 إذا أنا مش غلطانة رقمها، اللي قالت إنه بسبب أحداث هبة أيار أو هاي المظاهرات اللي طلعت، التوصية هي على دمج
الشبان اللي هن بدون عمل كأنه، أو يعني هن لا منخرطين لا بالتعليم ولا بالسوق العمل، بدنا إحنا نضخ ميزانيات وأموال لدمجهم في إطار معين إن كان التعليم أو العمل. وهذا من مصالح إسرائيل القومية الأولى. وكمان يعني عصفورين بحجر، وكمان إنك أنت بتزيد من إنك أنت تأثر لهم للفلسطينيين في الداخل من خلال دمجهم إما بسوق العمل أو بالتعليم. فهذا يعني إشي اللي هو من سنوات 60، وباخذ كمان أشكال مختلفة وبتتغير، وفي خطط وفي ميزانيات. قديش نجحت إسرائيل؟ يعني حسب رأيي نجحت كثير إسرائيل، حسب رأيي وحسب كمان شو آخرين اللي بمجال الاقتصاد والعلاقة بين الاقتصاد والسياسة بيحكوا إنه في وبعتقد يعني في كذا يعني باحث فلسطيني من الداخل اللي حكوا عن هذا الموضوع، اللي عملية دمج الفلسطينيين في الاقتصاد الإسرائيلي اللي كان لها أهداف مختلفة. أول شيء تقوية الاقتصاد الإسرائيلي، لأنه أنت في عندك أيدي عاملة، وكمان اتساع أو يعني كبر الإنتاج الوطني القومي للشخص. وكل ما يتعلق بالانتقادات اللي كانت على إسرائيل المتعلقة بدمج الأقليات أو عدم دمجهم في أسواق العمل اللي هم العرب أو المتدينين الحريديم، هذا النقد اللي كان على إسرائيل، النقد العالمي لأنهم تابعين لل OECD. فإسرائيل عمليا هي تدمج الفلسطينيين بالاقتصاد الإسرائيلي، وهيك ببطل كمان عندهم، وهي كانت خطة برضو سياسية بالسنوات الأولى ما بعد النكبة، لا يعني الضرب بأي إمكانية للفلسطينيين في الداخل إنه يكون عندهم اقتصاد مستقل عن إسرائيل. على مستوى القطاع الطبي تحديدا، إذا بدي أصغر، على قديش القطاع نجحوا الصحي كمان؟ كان في نجحوا الصحي. جدا، نجحوا جدا. وبقدر أعطيك مثال إنه بأحداث بهبة أيار كان في دعوة للإضراب اللي هي بفلسطين التاريخية، مش بس بالداخل. وكان في يعني كامبين يعني يتوجه خصيصا للقطاع الصحي، لأنه بيعرف، لأنه مع أنه هو يعني صح في 20% و50% من الصيدليين هن فلسطينيين، وهالقد من الممرضين والممرضات، بس يعني هو كله 20% فلسطينية من القطاع الصحي. وفي قطاعات أخرى اللي فيها أكثر فلسطينية، بس كمان مرة لميزة هذا القطاع وللمكانة تبعت هذا القطاع، فكان في كأنه يعني تارجتينج للقطاع الصحي إنه شاركوا بالإضراب، لأنه إذا أنتم شاركتوا بهذا الإضراب هاي رح تكون يعني واحدة من أدوات تشكيل الضغط على إسرائيل المتعلقة بالحرب. ويعني هنا في كذا إشي اللي بقدر أقوله. أول إشي من ناحية أرقام، إنه أكثر من 90% من القطاع الصحي كله ما شاركوا بالإضراب، وهي كانت أقل نسبة من اللي شاركوا بالإضراب. يعني بقطاع المواصلات العامة وسائقي الأجرة يمكن 50% شاركوا بهذا الإضراب. بقطاع المحاماة أعتقد، بس بالمحاماة أكثر لأنه عندك أنت إمكانية تشتغل كمستقل، وفيش عندك اللقاء اليومي مع الإسرائيلي، وفي عندك مدير اللي عارف أنت جيت أو لا. ففي هاي كمان العوامل اللي مهم إحنا ناخدها بالحسبان. بس أكثر من 90% ما شاركوا بهذا الإضراب. وأنا بعرف كمان من أطباء اللي عاملين بالمشافي بالأساس شغلتين، إنه الممرضين والممرضات كانوا مستعدين، وفي منهم اللي أضربوا أكثر من الأطباء والطبيبات، وأضربوا بالفعل أكثر من الأطباء والطبيبات. وإنه الأطباء اللي قرروا إنهم يضربوا، في منهم اللي أجوا حكوا بشكل واضح إنه إحنا بدنا نضرب بكرة لأنه في دعوة للإضراب بسبب اللي عم بيصير. يعني إنه كان في إشي عم بيصير بالداخل المتعلق بالمستوطنين اللي هجموا على البلدات المختلطة، وكل هاي الأمور كمان ساعد إنه إحنا في سبب بيخلينا اللي هو مش يعني إحنا اليوم عم نضرب عشان غزة مثلا، اللي في إشي كمان عم بيصير عنا بالداخل وعلينا إحنا بشكل خاص في كأنه تهديد. بس كان أنا بظن إنه كان في برضو إنه الحرب على غزة جزء، وكمان الشيخ جراح كان في كذا أكثر من شغلة اللي عم بتصير.
ومع هذا كله ما إيه نجحوا. لا، مش بس ما نجحوا، لما قالوا إنه بدنا نضرب وأعطوا خبر للمدراء وبالذات لما كانوا مدراءهم عرب، إيه يعني حاولوا يقنعوهم بإنه ما يعملوا الإضراب العرب. يعني أنا بعرف عن مستشفى معين اللي فيه بليلة الإضراب عملوا اجتماع مع الأطباء العرب اللي قرروا إنهم يضربوا هم الشباب، عادةً الشباب واللي مش بمناصب اللي هي إدارية، هيك التقسيم. قالوا لهم إنه ما تضربوا، هذا الإشي رح يضرب بمصلحتكم ومستقبلكم، وإنه في طريقة ثانية نعمل فيها الأشياء، وإحنا كمان مهنة اللي هي بتعرف إنسانية ومنضربش لأنه لازم نقدم المساعدة للناس بأي وقت. وعلى فكرة امبارح حدا حكى لي إشي اللي هو كمان بدلك قديش هاي الفئة يعني حتى مرات بتحاول إنها تتعالى على توقع الإسرائيليين منهم بالنظام هذا. آآ فما أضربوا، مش بس هيك، وعشان أنا أكون fair كمان عادلة، في مستشفيات اللي أنا باعرف إنه بيوم الإضراب في مثلًا اللي أضربوا قالوا ما قالوا إنه إحنا بدنا نضرب، قالوا إنه أنا مريض اليوم أخذوا إجازة مرضية. بهذا اليوم كنوع من الترهيب كمان، وكمان هي كأنه ضربة استباق أو مش ضربة، محاولة استباقية من المنظومة الصحية إنها ما يكون في تطبيع لإنه في إضراب بصير بالمستشفيات من قبل هاي الشريحة. طلبوا من قسم الموارد البشرية يمرق على قسم ويحضّر قائمة مين اللي ما أجوش اليوم حتى لو كان لإجازات مرضية، بدنا نعرف أسمائهم كلّياتهم، إنه يكون واضح مين ما أجاش اليوم حتى لو كان لإجازة مرضية. وكان في كمان كثير برضه إعلام على الموضوع وتفاخروا، يعني مش أوكي، بدي أرجع لإشي ثاني. كان في بيان طلع، واحد من يمكن البيان الوحيد أو 2 يمكن اللي وقعوا عليهم الفلسطينيين بالداخل من الأطباء والطبيبات أو كانوا جزء منهن، طلع إذا أنا مش غلطانة بيان واحد بشهر 11 أو 10 مش متذكرة، يعني قريب على أحداث 7 من أكتوبر حرب الإبادة في غزة، اللي فيه حكوا على ملاحقة الأطباء العرب والعرب الفلسطينيين، وكأنه يعني بيحذروا من هذا الموضوع. وبهذا البيان كان في أكثر من حدا اللي عم بيحكي عن الموضوع، كان في ملاحقات، بس كان في كمان عنصرية تجاه الأطباء الفلسطينيين في الداخل. مثلا كان في رجل دين اللي حكى إنه الأطباء الفلسطينيين في الداخل العرب هم زي الفلسطينيين الباقيين، وهم يعني خلال تقديمهم العلاج لليهود بحاولوا يقتلوهم. كان في حدا رجل دين اللي حكى هيك، فكان في كثير امتعاض من قبل إسرائيليين ونقابة الأطباء وحتى الوزارة ضد هاي الأقوال، إنه لا هدول يعني زملائنا ونشتغل مع بعض وكل هاي الأمور. فكان كمان تطرق لهذا الموضوع، وفي واحد منهم بهذا البيان عشان هو كأنه يواجه أو يعترض أو على الملاحقة اللي صارت ضد الأطباء الفلسطينيين. شو ذكر المعطى إنه عشان تكونوا عارفين يعني هذا ليه بيستحقوا هن إنه يعني ندافع عنهم، وإنه في ظلم بحقهم بكل ما يتعلق بالملاحقات. عشان تعرفوا هدول الأطباء أكثر من 90% منهم ما وافقوا إنهم يشاركوا بالإضراب اللي دعت له لجنة المتابعة. ولجنة المتابعة هي مش يعني جسم اللي هو متطرف، لجنة المتابعة هي أكثر إشي كأنه تطبيع للواقع اللي إحنا فيه وفكرة المواطنة وكل هاي الأمور. عشان يعني تعرفي هو لما بنحكي على هبة أيار كتير، هبة أيار والشيخ جراح وكذا وفلسطين قامت من كل مكان، أنا بفكر إنه هذه النقطة ضلت نقطة سوداء، يعني إحنا زي من نحكيش عنها. يعني هذا تحديدا نقاش الإضراب على كيف انعمل، كيف تنفذ، كيف تناقش، كيف كذا، ونجحت إسرائيل فيه. وبالنسبة لنا حتى هو اللي بخليني أعيد النظر بكل إشي صار من هبة الشيخ جراح من أساسها لدخول غزة لل48 لدخول الجريمة، كل شيء بإعادة النظر له لا، وإعادة وكمان تحليله بشكل أقل رومانسي عشان تقدري فعليا تتعاطي مع المعطيات. يعني أقل لأنه رومانسي وكمان وهبة الداخل كله هبة الداخل لا، هو فعليا
حاليا ما هبش الداخل. يعني إذا بدنا صح. نحكي القطاعات اللي هي لازم تهب ما هبت يعني. والمشكلة صحيح. إنه اليوم إحنا بنراكم على هذا النقاش هلأ في الإبادة، واللي هو مم. بالنسبة لإلي يعني هو مشهد التحضير لهذه الحلقة. أنا عن جد غدا استصعبت أحضر للحلقة، مم. يعني استصعبت انه اعمل مقابلات او شهادات او يعني اصدقائي بتجنبوا حتى سابقا لما كان في معلومه انت ممكن بدك اياها عشان تفهم مم. نظام الطوارئ كيف بيشتغل. مم. فبتلاقوا طوال الوقت في حاله من الرهبه انه هو حتى ما بده يشاركك او هي ما بدها تشاركك مم. او ما مم. بدها تعطيكي آه. معلومه ما، او ممكن يعملوا فيك اكاونت ابصر من وين عشان يحكي لي انه نظام الطوارئ باليوم الفلاني كان في كذا. يعني ما فيش معلومة سرية بالموضوع، هو موجودة أصلا الصحف كاتبة هذه القصة. بس مم. في حالة من الرهبة اللي أنت بتحسي إنه ناس معتقلين، ناس مش متأكد إذا صح اللي بقوله يعني من غير مم. تجني. بس اللي فيهم بده ينخرط بالسياسة أو بنخرط بالسياسة هو بقرار، اللي مم. فيه بده يحافظ على فلسطينيته هو قرار، بس المسار كلياته رايح باتجاه أسرة. وأنا بالنسبة لي المشاهد والصور اللي اهتميت فيها كمان هي الأطباء الفلسطينيين اللي بعيادات مشتركة اللي حاطين صور المختطفين أو حاطين الإشارة الصفراء أو حاطين مم. هذا التأييد، واللي جانب منهم ببرر من يعني ببرر لبعض بأنه العيادة مش هو ماسكها أو مش هو ماكنها أو في إشي مم. مشترك هون أو يمكن مضطر يعمل موقف. فالقصد مم. إنه في إكستريم أصلا متقدم يعني. وبعتقد إنه في إشي عن جد يعني كيف وصفتيه أنت يتجاوز الحديث عن الطبيب الإسرائيلي أو العنصرية اللي بتعرضوا لها. لا، في مم. إشي إحنا كمان يعني استسلمنا لنظام اللي مم. اشتغل علينا على مدار سنين ووصلنا لهذا المحل اللي موجودين فيه. خيرة أولادنا يعني وخيرة بناتنا مم. محروقين دمهم، بكون بتتواصلي معهم محروقين دمهم ومش عارفين يعني مش عارفين يعبروا. انت بتعملي بحث مثل هاد، في أسماء علنية كانت عندك؟ يعني يعني السبب الوحيد صراحة اللي سمح لي اني او يعني يعني اعطاني الفرصة اني اعمل هذا البحث هو انه انا من الاساس عرضت على يعني لما كنت اتصل فيهم واقول لهم انا فلاني الفلاني بدي اعمل بحث هيك في منهم طبعا اللي يعني في معرفة سابقة مهنية بيننا وهذا اللي يعني هذا اللي يعني طاقي مدخل. سهل مم. إنه أنا أعمل هذا البحث لأنه بيعرفوني يعني من خلال تجربتي في العمل مع النظام الصحي الإسرائيلي والعاملين فيه. بس كان لازم يعني أنا كنت أتصلهم مرحبا أنا فلاني الفلاني بدي أعمل هذا البحث هويتك رح تضل يعني محفوظة في سرية ما حداش يعني أنا حتى مش بس هيك أنا مسحت كل التفاصيل اللي ممكن إذا حدا بده يقعد يعني هسه يحط براسه الأطباء اللي عملوا هذا البحث ويحاول يدور على أي معلومة معطى اللي ممكن يدله على هذا الطبيب أو الطبيبة أنا مسحته هذا كلياته. وهذا كمان هذا يعني كان في له ثمن لأنه أنا مسحت جزء من الشهادات اللي كان مهم وأمثلة اللي أنا أستعملها خلال هذا البحث اللي أنا قلت بنفعش لأنها ممكن تدل على هوية اللي يعني عم بعمل معه المقابلة صراحة فهذا شيء كتير كان سيء، هذا صعب يعني سيء صعب ثقيل. أنا يعني أنا من الناس غادة اللي مم. ولا مرة بفكر كان عندي الموقف اللي بطالب حدا فوق طاقته. مم. بس عن جد استسهال تفسير الاشي الحالة اللي احنا موجودين فيها تحديدا بعتقد مشكلة إشكالي حقيقي يعني. مم. انه التعاطي مزبوط. مع انه طوال الوقت هيك حالة من التعاطف والطبطبة ولا يا حبايبي كونوا بخير ودير بالكم لا ما تكونش بخير يعني. انت مش المفروض يعني شفت المشهد هذا اللي قبل بالنسبة لي بعد هذه الحلقة كلها يعني هذا الحوار ترتيب الاشياء انه انا ما بعرف كيف طبيعي يعني انت ليه معلم رايح تقول له والله حكوا معي بعنصرية؟ يعني هو نظام عنصري من فوق لتحت. مم. مم. شكل القتال الداخلي مش متأكد إذا يعني في إشي بغيره أو في إشي بيعمله غير إنه الناس تلتم على بعض ولا تحكي مع بعض أو تعبر مم. مبدئيا بشكل ما بعرف يعني. بس حالة يعني حالة صعبة للأمانة. بدي شوف في أسألك كم من إشي اللي أنا بس بدي أقول على هذا الموضوع إنه أنا لما عملت هذا البحث وكان هذا يعني واحد من الأشياء اللي أنا هدست فيها كنت بهدس بهذا الموضوع إذا بتعرف شو يعني كلمة بهدس يعني هو كان هاجس بعرف بالنسبة لي بعرف إنه أنا بديش يبين إنه أنا بهذا البحث عم ببرر
للأطباء الفلسطينيين السكوت اللي كان والخوف، هذا حالة الخوف اللي هن موجودين فيها. وكنت يعني خلال البحث والكتابة عم بحاول كل الوقت إني أوازن ما بين إني أنقل يعني تجربتهم اللي شاركوها معي واللي طلع بالمقابلات بشكل صادق، وبين أنا باحث اللي هي كمان عندها يعني انحياز سياسي. تمام، أنا مش بس باحث اللي باجي بعمل البحث بشكل اللي هو حيادي، وعشان هيك كان في تقطير معين، وعشان هيك أنا أخذت يعني جوانب معينة اللي كانت مهمة لي بهذا البحث. بس من ناحية ثانية أنا كمان ملزمة بإني أنقل بصدق الأشياء اللي شاركوها معي الأطباء. فكان كل الوقت أفكر كيف أنا كمان بدي أقول إنه أنا مش ما فيش تبرير مش بس للأطباء، للداخل بشكل عام. يعني أنا بدي أقول الأطباء صمتوا ويعني كانوا خضعوا للترهيب اللي كان، بس ما هو الداخل كله هيك صار فيه، صح؟ يعني أنا ليه لا، بدي أنا لسه بروح أخصهم لمكان هم؟ تاني. أنا بروح لمكان تاني. أنا بالنسبة لي كل عموم فلسطين مم. تعرضت لأشياء، يعني عموم فلسطين والعالم، تمام، ومناصري فلسطين تعرضوا لامتحانات كبرى من لحظة 7 أكتوبر وجري، تمام، مم. يعني لا يقوى عليها الكثير. تمام، خليني بس هيك أقول. إشكاليتي أنا فقط إنه إحنا لما بنحلل، يعني مثلا مم. بحالة الضفة إنه ليه ما طلعت مظاهرات، ما بنفع أنا أقول إنه فعليا في وضع اقتصادي وفي أشياء كتير صارت، بس مم. ما بنفع مم. أسلم لأنه المقولة لأنه في وضع اقتصادي ولأنه في قمع ولأنه السلطة عملت هيك وكفى. لا، أنا فعليا مفروض أدخل أكتر بحالة الأطباء. أنا يعني ما عنديش توقعات صدقا، اللي بقوله ما عندي مم. توقعات. أنا بس عندي مم. مشاعر سلبية تجاه حجم المشكلة. يعني مع ذلك مم. ما ببني قاعد توقع بأنه ينعمل إضراب في نص الإبادة. يعني بفكر إنه كتير بعاد الجماعة، بنفعش حتى لو بدنا مش رح كتير يعملوا، هاي بعاد الفئة مش قصدي. رح تعمل إضراب. قصدي كتير بعاد. مم. هم يعني هم بحد ذاتهم كتير بعاد. بس بقصد صحيح. تشخيص المشكلة الحديث السياسي عنها. وهذا بعتقد في إشي يعني بكل السياسة بال48، يعني ابتداء من هذه الكتلة الصامتة وتعملوش إشي فوق القدرات، دير بالكم على بعض، أهم شيء مم. تحافظوا على باب الدار تبعكم وهيك. يعني هون في صمودنا في إشي. صمتنا، صمتنا يعني صمود، هاي عبارات جديدة. يلا هلا انا وياك رح يجينا الكثير من الشتائم والمسبيات. بس انا بقدرش لا. اسكر هذا الحوار كمان قبل ما اسالك. كل هذا يعني هلا انت عملتي هذا البحث واشتغلتي بهذا مم. السياق وبتتعاطي مع اطباء كمريضة. وكان عندي آه، تجربة كمان، مش بس بس هون في اشي اصلا انه انت عارفة انه في اشي عنصري، وعارفة انه في اشي ممكن تتلقي اقل خدمة طبية اقل او رعاية صحية اقل من، وفي تمييز وكل هذه مم. القصص اللي بنحكيها. هذا الاشي شو بولد شعور عندك وانت رايحة على مستشفى؟ أحكي لك إشي، قصة يعني قصة حقيقية صارت، يعني مش بس فرضيات. آه، بس بدي أحط الشاحن. صح، رح تعمل الحاسوب. مونتاج أنت للحلقة لا، هذه موجودة، فيش مونتاج. طيب، أنا يعني حدا يعني بعد نفسي إنه أنا يعني فاهمة وعارفة وواعية سياسيا، وبمرحلة معينة كمان خرجت من، وعشان هيك بعدت حالي شوي مغتربة، حتى في حالة اغتراب أنا وغيري من الفلسطينيين في الداخل عن تجربة ال48 اللي فيها المحكومين بالمواطنة والمساواة، وبالذات اللي منخرطين بسوق العمل الإسرائيلي. يعني أنا بعتبر حالي إنه عندي امتياز إنه أنا بقدر أعزل حالي عن المجتمع الإسرائيلي، يعني لأنه مش مضطرة أشتغل معهم ولا أشوفهم ولا أحكي معهم. ومع هيك يعني مع كل هذا الوعي والفهم اللي أنا أعتبر حالي يعني نوعا ما بنخضش، يعني فيش عندي هاي بتأثرش بزيادة من الإسرائيلي وشو بيعمل وشو بيقول وهاي الأمور. بس في إشي بتجربة إنك أنت تكون مريض اللي بترجع بتخليك ضعيف، أو أنت بحاجة يعني حدا يعالجك أو يفحص أو يكشف عنك. بواحدة من مظاهرات حيفا الأولى كنت بواحدة من المظاهرات وأكلت ضربة من واحد من الشرطيين، وبعد
بعد بكم يوم انتبهت انه هاي الضربة مأثرة مأثرة علي باليوم يوم، يعني أنا مش قادرة اتحرك، مش قادرة اعمل شغلات، بقدرش انام على جهة معينة وهيك شغلات. فقلت انه لا، يعني مجبور اعمل اشي بالموضوع. فبحكي مع صديق لإلي اللي هو طبيب كمان، وقال لي انه لا، مهم تروح، ومهم كمان للتوثيق تحكي انه انت هاي اكلتيها كضربة خلال مظاهرة من الشرطة. مهم هذا الاشي يصير يعني يتوثق. بعرفش، يمكن لانه اذا مثلا كانت مشكلة صحية اللي هي يعني كان عليها ترتبات اللي هي يعني جدية، هذا الاشي اللي كان مهم يتوثق. وانا بيني وبين حالي يعني لازم كان اروح عند طبيب عظام. انا يعني مش حاسة اني انا بقدر اروح عند طبيب ب يعني مستشفى اللي هو هالقد معسكر بالرموز اللي موجودة فيه. أصلا كان في صعوبة بإنك تروح على المستشفى وتشوف كل هاي الرموز. حتى الورقة اللي كنت أخذها أنت من المستشفى كان عليها علم إسرائيل ومع ننتصر، يعني لهاي الدرجة كان في رموز عسكرية اللي هي بالمشافي. بس أنا كنت حاسة إنه أنا بقدرش أروح عند هذا الشخص اللي بدي أكون أنا وياه. أصلا أنا مستضعفة كأنه بهاي العلاقة، لأنه هو الطبيب وأنا المريضة اللي محتاج وأنا اللي بدي أتلقى العلاج. في ضعف، في إشي ضعيف بتحسه أنت كمريض بهاي الحالة، وهو إسرائيلي وأنا عربية فلسطينية. لا، وبدي أقول له كمان إنه أنا كنت بمظاهرة، وهاي الضربة كانت من شرطي بمظاهرة. وقررت بالآخر إنه ما أروح، يعني ما إنه استنيت مرق الوجع يعني ورجعت لحالي اللي هي طبيعية وأحسن، على إني أروح أنا ويعني أضطر أعمل هاي المواجهة. وغالبا ما كانش رح يصير مواجهة، يعني كنت بقدر كمان أروح وما أحكيش إنه هاي الضربة كانت من بخلال مظاهرة ومع الشرطة. بس فيش اللي هو كان يعني هيك استحوذ وسيطر علي، اللي أنا قلت كل هالروحة هاي بديش إياها، ويعني بديش أروح وأكشف عن الموضوع. وبهذيك الفترة كمان فكرت بالناس اللي يعني أنا بالآخر كان عندي إشي اللي هو بسيط، مش يعني مش ملزمة يمكن كنت إني أوصل للمستشفى. بس في ناس اللي محتاجة علاج، مرضى سرطان، مرضى أشياء اللي هي مزمنة، اللي أكثر مستضعفين من شو أنا كنت بهذيك الحالة، اللي مضطرين يسكتوا عن أي إشي اللي ممكن يصدر من طبيب، من مريض، من أي حدا من كوادر النظام الصحي الإسرائيلي، لأنه هن بحاجة لهذا العلاج. يعني هاي تجربتي أنا باختصار كمريضة كمان كان عندي تجربة بالموضوع. غدا شكرا جزيلا. احنا في تقارب يعني بعد ما نطحن الضيف والضيفة بالأسئلة وبالحوارات، بس كمان نعطي المساحة الكاملة هيك حرة. المايك آه. عندك، إذا بدك تنفت أكدة تحكي نسينا شيء ما حكيناهوش أو في شيء ما حكيتيه. بدي أحكي آه، لما أنت قمعتني في شيء كنت أحكي وقمعتني أنت تفضلي، ما أنا أعطيتك المايك بوقتها. عشان هيك. طب أنت لو تفضلي قايل لي إنه المايك رح معك. تعطيني المجال كنت ما أصرتش بوقتها على سؤال الفلسطينية. لا، حتى لو حكيت لك فعليا كنت برضو رح تصر تطوشيني. تفضلي. شوف، أنا أصلا بحبش هاي الجواب سؤال. كل شيء عندي يعني بحس إنه عندي وعند الآخرين، أنا بتوقع كلنا هيك إنه الأشياء مركبة وإلها طبقات وأجوبة. يعني أكثر من جواب. فعشان هيك كان في عندي صعوبة بإنه أعطيك جواب واحد على سؤالك. بس اللي كنت بدي أقوله إنه لما جيت بدي أحكي على المراحل، إنه أوكي أنا كنت بعرف من يعني من جيل صغير إنه أنا فلسطينية. وبتذكر إنه أول مظاهرة طلعت عليها وأنا بالمرحلة الثانوية يمكن أو الإعدادية، طلعت كمان كذبت على أهلي عشان أقدر أروح على المظاهرة، لأنه أبوي كان مانعنا نطلع على المظاهرات، لأنه من ناحيته بتأمل أبوي مش رح يشوف هاي الحلقة ومش رح يسمعها. بس يعني كان محكوم بالعقلية تبعت الحكم العسكري للجيل الثاني ما بعد النكبة، اللي خوف على المستقبل تبعنا من إنه يحطوا علينا علامة سوداء على الهوية ولا يعني أشياء من هالنوع. فكان يعني منع إنه إحنا يعني نروح على المظاهرات. فأنا اضطريت إنه ما أحكي لهم مش وين أنا رايحة عشان أقدر أروح على أول مظاهرة رحت عليها حدا يعني مستقل، نوعا ما استقل. آم،
فكان عندي يعني كنت بعرف إنه أنا فلسطينية وكان في حروب على غزة اللي أنا كنت كأنه أطلع مظاهرات وكل هاي الأمور. وخلال التعليم كمان بجامعة تل أبيب في إشي اللي هو يعني مش كان نوع من التوازن، بس كان عندي اللقاء مع الإسرائيلي لأول مرة بشكل اللي هو إحنا زملاء بالتعليم. في بيننا لقاءات اللي هي مش لقاء أنا رايحة على شي محل وهو بيعطيني خدمة أو أنا بعطي خدمة وهاي الأمور. وهناك كان في عندي أكثر كأنه يمكن بديش أقول انفتاح، بس اللقاء مع الإسرائيلي اللي أنسن لي شوي الإسرائيلي. فكانوا يعني زملائي ونتعلم مع بعض ونشتغل ونعمل تدريبات ونروح يعني في كان أكثر لقاء مع الإسرائيلي. وبواحد من الحروب على غزة مش متذكرة أي سنة اللي فيها أنا حتى نشرت أشياء على السوشيال ميديا فتهاجمت منهم ويعني مسحوني من الفيسبوك. وأنا كنت تمام طبعا مع الموضوع لأنه يعني هذا اللي عندي أقوله. وكان في أصلا كل هاي الحساسيات يعني ما بيني أنا كفلسطينية والإسرائيلي وعلاقات القوة وكل هاي الأمور. هاي بالأيام المنيحة اللي كان لما أنت تكتب إشي على السوشيال ميديا زملائك بس يحاربوك ويبطلوا صحاب معك، مش يروحوا يفسدوا عنك الأماكن العمل ويطردوك زي الوضع اليوم. وراح الإشي. وبتخيل وانت صار عندي اللي أنا بسميه، في ناس اللي بتسميني شوي متطرف أنا، مع أنه أنا طبعا فيش تطرف بهذا الموضوع، بس اللقاء هو الافتراضي من خلال عملي في أطباء لحقوق الإنسان مع ابن غزة اليومي، والانكشاف هذا على الأمور اليومية، التجارب اليومية اللي فيها الحصار والمنع والتصريح والناس المرضى اللي بتقدرش تطلع على العلاج لأنه إسرائيل مانعتها. هاي هي كانت اللحظة الفارقة أنا بهويتي الفلسطينية اللي أنا حتى مش أخذت موقف لأنه يعني كان عندي فكرت بالموضوع وقلت هذا هو الموقف اللي بدي أخذه، بس هذا اللي يعني مسح من عندي أي إمكانية للتسامح، أو مش التسامح حتى الاهتمام إنه أنا أفهم الإسرائيلي ووجهة نظر الإسرائيلي اللي كانت عندي. يعني أنا بحس إنه عندي زر بقدر أشغله وأنت ما بدي، لأنه أنا في هاي المعرفة بيني وبين الإسرائيلي بحكم واقعنا اللي أنا عملت له أوف خلص. أنا من بعد هاي التجربة وهذا الانكشاف اليومي أنا هواجسي حتى بطلت تشبه هواجس 48، لأنه كل هاي اللي كنت محكومة بالمواطنة وعلاقتي مع الإسرائيلي والتعايشنا مع بعض انمسح، بطل له يعني أي أهمية وجود يعني عن جد بإحساسي اليومي وبشكل عام كيف أنا بنظر لمستقبلنا حتى كفلسطينية الداخل. هي هاي النقطة اللي أنا فيها قلت أوف لهذا. يعني لا صداقات عندي مع إسرائيلية، حتى اللي كانوا يشتغلوا معي كانوا بيعرفوا إنه الإشي محدود بنطاق العمل ومش أكثر من هيك. وإنه أعتقد هذا الإشي اللي ربطني أكثر مع الفلسطينيين في غزة وفي الضفة وحتى بالشتات اللي اليوم هدول بهمين وبحس إنها جماعتي، مع إنه طبعا الأثمان اللي بدفعوها بغزة غير عن كلنا الضفة طبعا. فبقدرش أنا أحكي إنه أنا وياهم بنفس المحل من ناحية أثمان، بس على الأقل أنا بربط يعني حالي ومصيري فيهم أكثر من الفلسطيني اللي بربط نفسه بالإسرائيلي وشو بصير بالمجتمع الإسرائيلي وبالسياسة الإسرائيلية وحتى الأحزاب الفلسطينية في الداخل. فهي كانت اللقاء مع الفلسطيني في غزة وانكشافي على حتى السياسات الإسرائيلية والإجرام، البعد الإجرامي بالسياسات الإسرائيلية والتخطيطات، يعني التخطيط من وراء هاي السياسات. هي كانت أعتقد أنا بنظري اللحظة الفارقة في فلسطينيتي أو بهويتي الفلسطينية. فخور. هيك أنا حاسة مرتاحة إنه حكيت اللي عندي لا، ما بالموضوع هو هذا. تقارب يعني، هو فعليا يعني مش تقارب اللي احنا هيك بنسميه. فشكرا على كل شيء غادة. شكرا لك على الفرصة. هاي أول مرة أنا بحكي أشياء شخصية على فكرة بهذا العالم الافتراضي، كنت متوترة شوي من الموضوع. أهلا وسهلا فيكي، وشكرا جزيلا على كل شيء، ويعطيكي ألف عافية على الجهد اللي عملتيه شكرا. وعلى
يعني على شيء بتعلق إنه بعرف منيح شو معنى إنِّك تكوني أنتِ في ال48 ومحاطة بكمية التفاصيل هاي كلّياتها، وقادرة تلاقي لحالِك مش bubble كمان مهم، إمم. إنه قادرة تعملي هيك zoom out لفوق عشان تقدري تشوفي هذا المشهد وتحكي لنا هاي المقولة اللي ختمتِ فيها يعني. ف فممنون لِك، شكرًا جزيلًا. شكرًا إلك على الفرصة.